لمّا رُحت على المحكمة أخفقت، كان فشل ذريع، شو بيناسب المحكمة اليوم بالإبادة؟ تمام أوكي بنعمل هذا الإشي. ما فيش أي قرار سياسي لمقاطعته بتاتًا للأسف، فهُم جرّوك للمحكمة لهذا الجهاز، فعندك السؤال هل أنا أتعاطى أم إنه أقول أنا لا أعترف؟ دايمًا في تجريد لأمر معيّن لمّا أنت تلجأ لهاي العدالة، وإمتى أنت بتقدر تثبت إنه عملك السياسي ضعيف؟ لمّا المحامي بارز أكتر من القائد السياسي، لم يعلنوا عن عدم قانونيته كفكرة، ولا المحامين بيقدروا أصلًا يروحوا ضد الجدار كفكرة. إنه جايين يهدموا بيت لشخص مقدسي، إني ما أروح محكمة لا ما أواجه. بعرف، بس مثلا هذا المسار ما حقق نجاحات. آه طبعًا، طب ليش بنلجأ؟ المحكمة هي كمان وسيلة للمماطلة، بهاي ولا مرّة جرّبنا إنه بشكل جماعي، إنه شو ما تحكمي تحكمي، يعني المحامي هيك وظيفته، يعني هي والليتها واحد. وين بتشعري حالك متواطئة؟ بهاي اللحظات اللي أنت بتروح فيها نفرض خلال حرب إبادة، أوكي، أنت شايف إنه شعبك عم ينمحى قدّامك. مساء الخير للجميع. أنا اسمي عبير بكر، محامية ناشطة في مجال حقوق الإنسان. التقيت اليوم، كان عندي لقاء مع أحمد عبر بودكاست تقارب. وبحب أحكي إنه أول مرة أواجه بأمور اللي هي ما حدا فيها واجهني قبل مهنيا، أسئلة مثيرة اللي كانت فيها أخذت دور اللي هو بتعدى عن دور الحقوقي اللي بيحكي للناس شو القانون بيقول وكيف بالممارسات القمعية بتكون والانتهاكات، وإنما أيضا بتطلع خلاني كمان أطلع على حالي كوحدة اللي ممكن أنا إلي دور أيضا في إنه استمرار الوضع الراهن. فكان جدًا مثير وبانصحكم تستمعوا له. مرحبا واهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم انا احمد البيقاوي وضيفتي لليوم العزيزة عبير بكر. من بداية تعرفنا على الاحتلال كان واحد من التناقضات اللي عشناها داخل فلسطين في الضفة الغربية تحديدا على مستوى تجربتي الشخصية، التعاطي مع النظام القضائي الإسرائيلي أو التعاطي مع المحاكم الإسرائيلية تحديدا، نظرا لكون وجود بعض التناقضات مع صورة أنه هذا النظام القضائي أو المحاكم هذه هي جزء من الاحتلال وجزء من منظومة الاحتلال، وبذات الوقت من مكان تاني هنالك بعض القضايا خاصة بالنسبة لإلي كانت المرحلة بناء الجدار اللي بعض الناس لجأت للمحاكم وتم فرز الأراضيها خارج المناطق اللي بيتم مصادرتها حينها أو تم مصادرتها حينها. استمر هذا الشيء وهنالك على مدار الوقت دائما لجوء للقضاء الإسرائيلي والمحاكم الإسرائيلية، حتى أصبح فعليا البعض يتداول ويتناول بعض المصطلحات اللي قد تدل بشكل مباشر أو غير مباشر على أنه المحاكم الإسرائيلية ممكن تنصف أو تقدم العدالة أو تكون عادلة مع الفلسطينيين بأي شكل من الأشكال. في حوارنا لليوم رح نرجع على أساسيات أسئلة المحاكم الإسرائيلية والنظام القضائي الإسرائيلي. رح نرجع على السؤال الأول، إحنا ليش بنلجأ أصلا المحاكم الإسرائيلية؟ إيش بنتوقع إذا كان هنالك نقاشات أو تباينات في المواقف الفلسطينية العامة الوطنية من اللجوء إلى القضاء الإسرائيلي، وبذات الوقت كمان بدنا نشوف مستوى التسييس ومستوى انخراط القضاء الإسرائيلي في العسكر وفي السياسة ضمن منظومة الاحتلال والاستعمار الإسرائيلي. قبل ما أبلش بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم أفكاركم مقترحاتكم للمواضيع والأسئلة والضيوف من خلال الحسابات الموجودة في وصف الحلقة. شكرا أيضا لاشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع، وشكرا لكل من يستثمر في استمرار محتوى تقارب، شكرا لكل من يدعم تقارب، وشكرا لمن يود دعمه واستمراره من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. شغال. بلش يعمل موجات. اهم. خلص اهلا وسهلا فيكي، صباح هلا الخير. فيك أحمد، انت صباح قلتي لي الورد. قلتي لي قلتي لي انك مورنينج بيرسون بزياده، على 4 الصبح بتصحي؟ صح.
ولليوم لل4 الصبح بتصحي؟ يعني اليوم صاحي 4 الصبح؟ كمان اليوم صحيت 4 الصبح، بس يعني في مرات لمّا أنام كتير متأخر 01:00 بالليل، فباسمح لحالي أفيق 5 الصبح، بس هاي عادة، يعني هاي إشي مُكتسب من العيلة لمّا الأهل كادحين، فأنتِ بتعتادي إنه الحياة بتبلش كتير بكير قبل ما تلبس أواعي المدرسة، ويُنصح بها طبعًا، يُنصح بس شو أنتِ إنك قُلتِ باسمح لحالي أصحى على ال5؟ إنه يعني زيادة باسمح ساعة، لحالي بادلّع حالي. وأول شي كمان كل عام وأنتِ بألف خير، أنا شُفت إنه عيد ميلادِك هاي الأيام هدول اليومين. صح، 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 ي وأنتِ بألف خير، شكرًا، شكرًا. العمر كله يا رب. مش عارف إذا هذا موضوع الحلقة أحسن إشي نبلّش فيه فعليًا والّا نحكي فيه عن عيد ميلادِك. لأ منيح، ليه لأ؟ يعني هاديك السنة كان تعرف مأساة، هاي السنة كان يوم بعد يعني هيك ممارسة حق العودة، هذا الشعور إنه أنا نمارس حق العودة مع إنه زحنا من الجنوب للشمال، ولكن على الأقل هيك الوضع شوي أهون يعني، فكان ميلاد أسعد من غيره على الأقل قياسًا للسنة الماضية، أمّا يعني بيناتنا هبل هايو طب وإذا بدي احتفالات. أسألِك على أمنية عامة وأمنية شخصية، عامة، واحدة هو عامة وواحدة أنا شخصية. عندي العامي والشخصي يُختلط لأ يعني أنا مخلوط. بافصلهن في تقارب. طيب إذا بدي أنا عامة هو أنا أقول لك ليه مرتبط، إذا أنا بدي عامةً الإشي متأسفة المُبتذل إنه الحرية وإنه تحقيق كل الثوابت والأمور كفلسطينية، هذا بيدور بعملي الشخصي، أنا بافقد شغل بابطل أشتغل، تخيّل فهمت. يعني ما يكون في معتقلين وحلو ما يصير في احتلال، فلذلك بس لأ طبعًا، طبعًا العامة هي بالأساس غزّة، يعني بالماضي كان تعرف أمنياتك تكون لأفراد معيّنين، لإطلاق سراح، لقضايا عامة، إنه مآسي تقل، بس اليوم بطّلت تطلّع على الحالة الفلسطينية العامة، صار عندك جزئية اللي هي غزّة وفقط أنت بتطلّع يعني صار عندك تطلّع إنه يا رب بس يكونوا مدفّيين بالليل، يناموا هالليلة، ياكلوا، يقل عدد ما يموت حدا، ما يستشهد حدا، هيك، يعني هيك صار مطالبنا، ف باتأمّل يعني يا رب، إنه إشي من يا رب. على الأقل يعني إنه الليالي الدافئة أنا عارفة بعرفش وعلى إيش بعد مستوى ممكن. شخصي عبير؟ ع مستوى شخصي أنا باتأمّل إنه ضل في طاقة وأستمر بشو باعمل. بتعرف لحظات أنت بتصير تقول خلص بدي أغيّر، بس أنا هذا العمل مع الناس وقضاياهن لاحظت إنه الشيء الوحيد اللي عن جد يغنيني ويعطيني طاقة إيجابية في حياتي، يعني كل مرّة بتصير تدوّر أنت على مسار أسباب وين أنا مبسوطة فبدي أعمل الأشياء اللي بتبسطني، باجرّب، باطلع، باسهر، باروح، باجي، بالآخر أكتر إشي بيبسطني ما باحس غير أحكي مع زبون، موكّلة، أحل قضية وتكون سعيدة وتبعت لي شكر، فهاد أكتر إشي عم يحسسني سعيدة، فقُلت خلص أنا ما دامني عم باشعر إنه هاي هي سعادتي باضل فيها، وطبعًا على مستوى شخصي عندي أطفال 2 أولادي، يعني هاي أهم إشي إنه السلامة لإلهن ويكونوا سعيدين، ما عندي صيغة كيف يكونوا بس يكونوا سعيدين بنجاحهن، بنفسهن، آمم، وعلى قيد الحياة قدر الإمكان يعني شو بدي أقول لك، هيك يا خصوصًا رب في الله أجواءنا. الله يديم الصحة والعافية والطاقة والشغل عليكِ، تسلم، والمعاني الكتير اللي بدِّك إياها كمان. تسلم، بتعرفي أنا تسلم. طرقت بابِك أصلًا عشان قضية عدالة المحاكم الإسرائيلية والإنصاف في المحاكم الإسرائيلية. الصبح بتعرفي هلّأ في اللي هو الحديث عن منع أو حظر لجنة إفشاء السلام. يا فكل الراديوهات عندكم ووسائل الإعلام بتحكي هلّأ على اللجوء إلى المحكمة الإسرائيلية علّنا نجد الإنصاف. فأنا من إمم، الصبح وأنا قاعد بس باسمع إنصاف وباتابع القصة هادي، فباقول يمّي على الصبح فتّح يا عليم، يعني هيك بدنا نبلّش موضوعنا من اللجوء إلى المحكمة الإسرائيلية بتصريح يعني أو بتصريحات اليوم علّنا نجد الإنصاف. شو بتحسّي لمّا بتسمعي هذه الجملة؟ طبعًا أنا من امبارح لمّا كان في الإعلان على اعتقال الشيخ رائد صلاح اعتقدت إنه ممكن تكون قضايا تمويل لأنه هو مرتبط تعرف الحركة الإسلامية جناح شمالي هم أخرجوا عن آه. القانون تم الإعلان عن إنكار القانوني
فراح بالي لهناك إنه وكأنه لجنة إفشاء السلام هاي صيغة أخرى للحركة الإسلامية قانونيًا، لذلك جايين بدّن يحظوها. الصبح شُفت إنه أطلق سراحه وفجأة تم الإبلاغ عنها غير قانونية. طبعًا في طريقة، يعني أنت ما بتبلغ، ولكن أول إشي هاقول لك للأمانة أحمد، حكيت قُلت إنه إسا مش يصير يروحوا لي إسا محاكم على الموضوع، بالذات بهذا الموضوع، أوكي؟ لإنه هاي أصلًا لجنة إفشاء السلام هي شو؟ هي دور الجماهير أخدته محل الدولة. يعني هون المواطنين قالوا أوكي، ظاهرة العنف مش عم تنحل والجرائم مش عم تنحل بواسطة الأجهزة اللي المفروض تحلها. أوكي، الجريمة أنا ما باقدر أحل بحالي، أنا ما باقدر أحاكم حدا على عمله، دولة لديها مؤسساتها. فلمّا شافوا إنه هذا الأمر، يعني الدولة لا تقوم بمهامها، يعني بواجبها، عملوا لجنة إفشاء السلام على أساس إنه اختيار طرق بديلة. تمام؟ متأسفة عندي هون بس، آسفة أحمد، لا بضل براحتك. يقطع، عم يقطع عندي كل مرة بروح. آمم، فلذلك القرار. بس شو كان قصدِك لمّا بتقولي هسّا ما يروحوش على المحكمة، ما يلجأوش للمحكمة؟ لأنه بده يكون المسار الطبيعي تقديم التماس، طبعًا وفقًا لشو ما بعرف، ما شُفت القرار، بس عامةً قرار حظر أي مؤسسة، أي تنظُّم، فأنتِ بتلتمس للمحكمة العُليا وتطالب آه. بإلغاء هذا الشي، بتعرض طبعًا كل طعوناتك. وبهاي الحالة أكيد، أكيد في أدلة سرية، إما تُعنى بتمويل هاي اللجنة، وإما تُعنى بعلاقة أعضاء اللجنة بمشبوهين، أوكي، يعني وكأنه بناس من الجريمة المنظمة المعروفين اللي بيقعدوا معهن وممكن بينكشفوا لأسرارن، بس بيلتزموا ما يحكوا عن أسرارن. أوكي، لأنه أنا بدي أحل، بدي أعمل وفاق بين طرفين متنازعين. أول إشي أنا بوعدهم بالسرية التامة. فيعني كيف بده يأمن لي الشخص بهاي المنظومة؟ هسه هاي المنظومة هي مؤسسة عندها يعني عامةً، أوكي. ولكن هون إحنا ما تسمى عمك خالك بمفهوم إنه بنعتمد على أمور اللي هي إما يعني من الإرث الثقافي بلجان الصلح والوفاق، وبتعرف في معايير معينة مش شرط الدولة تتقبلها. الدولة بتقول لها أنا بدي أحارب العنف، أنت عندك معلومة لازم تشركني فيها وإلا أنت تتستر عن الجريمة. فساعتها بتتعاملوا معك بمفاهيم القانون. ليش أنا بفكر إنه خطأ بهاي الحالة إني أن أذهب للمحكمة العليا؟ الأقصى حد ممكن، أوكي، إنه أنا إذا بدي أفكر شو الإنجاز اللي ممكن أحصله، يعني الإنجاز إنه إيش؟ المحكمة تعترف بأهمية وجود هذا الجسم وتثبت إنه الدولة، الجهاز اللي هي يعني من قبله هي قائم المحكمة، لا يعمل كما يجب. وكأنه هذا أنت فكر إنه عن جد المحكمة العليا رح تيجي وتقول نعم فشلت إسرائيل كدولة بعلاج آفة العنف ووجب إقامة مثل هاي الأجسام وملاحقتها هي ملاحقة سياسية وما إلى ذلك؟ مش رح يكون، مش رح يصير. وأنا عم بقول لك هذا هو الوضع، إنه الدولة تفتعل، الفئات بتتنظم. الأمر الآخر رح يكون تشويه لهاي اللجان، تشويه يعني تجريمها إنهم بتستروا إنه في أموال غير قانونية. فلشو لما في شرعية اللي هي موجودة لهاي اللجان، اللي أنا ممكن أواجه الأمر مش عن طريق المحاكم والعدالة وما إلى ذلك. أنا ممكن كتصريح سياسي آجي اليوم وهقول طلبنا منكم إنكم تحاكموا الجناة ما عملتوا، طلبنا منكم، طالبناكم في تخصيص موارد لميزانيات لقضايا الشبان. بتعرف ما في عندك لكل الشبيبة، هاي ما هي آفة العنف تبلش من هناك. وما استجبتوا، اضطررنا لإقامة بدائل حقنا للدماء، والآن أنتوا عم بتلاحقونا. أوكي، حلوا موضوع الجريمة أنتوا، أوكي، كحل، حل بالمفهوم، يعني محاكمات، اتفضلوا. هذا لا يعني إنه أنا كمجتمع إنه يعني أقعد وأكتف إيداي وأقول عم بستنى يلا بدي أشوف هلا دولة إسرائيل إسا بدها تحاكم حدا ولا لا. مش بالضبط هيك. يعني عملنا بيكون بطرق تانية، يعني بطرق عبير أنتِ تانية. بس بالشي السياسي فاهم عليكِ، بالشي اللجوء للمحكمة
أنتِ بتحسبيها قاعدة على بناءً على النتائج، بس مش بالأساس إنه طبيعة الجسم هاد أو طبيعة لجنة المتابعة مش المفروض إنه تتوجّه للمحكمة أو تلجأ لأ للمحكمة. طبعًا، في أوكي، عدة مش معايير موقفًا، إحنا أنا بنحكي فعليًا على النتيجة، وهيك غالبية التوجهات اليوم للمحاكم الإسرائيلية قائمة على دراسة النتيجة، بس ما باعرفش إنه في موقف، يعني ما تعرف باسمع إنه في حدا في قضية في أسير في جهة ما ماخدة موقف ما من المحكمة، حتى لو متوقعة النتائج السلبية، يعني حتى ما منغلف الموقف ب بشي سياسي. صحيح، بتوافقيني بهذا الشي شوي؟ على الآخر باوافق، شغل بدك تقطع لي رزقي؟ شغل المحاكم. طَب كان في محاولات أقول هيك كمحكمة كجهاز ما فيش أي قرار سياسي سواء من الداخل الفلسطيني أم مناطق محتلة غزة ضفة غربية لمقاطعته بتاتا. للأسف حتى بعز فترة الحرب الإبادة كان في توجهات غريبة للمحكمة العليا بنتحدث عنها يعني إذا في فرصة، ولكن في محطات معينة كان في إعلان عن مقاطعة المحاكم تحديدًا مع المعتقلين الإداريين اللي المحامين أعلنوا بشكل منظم إنه إحنا اليوم مقاطعين المحاكم وما بدنا نروح. هاقول لك إنه الإشي استمر؟ لأ، هاقول لك إنه كان في توظيف لهذا الإشي بشكل اللي هو مستقبلي إنه أوكي أعلنا أضربنا، شو اتعلمنا من الدرس؟ شو صار؟ لأ. في إجراءات معيّنة أحمد اللي أنت تُلزم إنّك تكون بالمحكمة، مش أنت اللي مختار، إمم، أوكي، اعتُقلت، تقدّمت ضدك لائحة اتهام، فهُنّ جرّوك للمحكمة، لهذا الجهاز، فعندك السؤال هل أنا أتعاطى أم إنه أقول أنا لا أعترف، احكموني كيف بدكم، اعملوا فيي شو بدكم، أنا ما بدّي محامي لا أعترف. وهون أنا عم باقول لك طبعًا لأ، أنا بافكّر إنه وجب يكون في تمثيل قانوني، ولمّا أنت موجود وانجبرت تكون في هذا المحل، لأ، بدك تتعاطى، السؤال كيف تتعاطى ولأي مدى؟ نحكي عنه. الخطورة بتكون أحمد زي هاي الإجراءات اللي ما حدا موصّلني لمحكمة، أوكي، زي لجنة إفشاء السلام، إبطالها أو إلغائها أو قضية بتعرف شو إدخال معونات لغزة، ما حدا جايبني على محكمة، أنا عم بالجأ، فأنا ألتمس، أنا أطلب، هون هذا أمر آخر. هون إحنا لازم نفكر ليس فقط بمدى الإنجاز القانوني إنه مدى ما قدرتي على تحقيق النتيجة، كمان بدي أفكر إسقاطات هذا الإنجاز على إشي أكبر من هيك اللي هو إمم، قد يكون غاية سياسية أو قضائية عندي إياها في محاكم أخرى. وكمان بدي أفكر طبعا بالتوقيت المناسب. والأمر الإيجابي اللي أحيانا إحنا بننساه إنه اللجوء للمحكمة حتى إن أسفر عن نتيجة سلبية، ولكن جزء منه يا أحمد إحنا المراكمة، يعني إحنا بنوثق تاريخ القضائي يوثق بواسطة يعني تاريخنا أيضا يوثق بالريكوردز والسجلات القضائية الموجودة. كمان 50 سنة محامي بدي يقول شو صار وقت حرب الإبادة، قولوا لي بالمحاكم الإسرائيلية، بدي أعرف، بدي أبحث، أوكي، معطيات، توجهات. فأنت بتوثق وطبعا بس بتحول المطلب لحقوقي، فأنتِ جزء من الموضوع اللي بتعمله أنتِ بتجرّد الحق لمّا تقول كلمة حق اعرف إنه عم بيجرّدك من أمور عديدة، أوكي؟ أنتِ بتتركّز بأمر معيّن بس بجرْدك، يعني يمكن تتركّز بإنسانيتك، بكيف مُعرّف قانونيًا، بس مش شرط الحق يعترف لك أو أنا أحكي بحقك بحرية التعبير عن الرأي وأذكر مين أنت إنك فلسطيني وتاريخك وقمعك من ال48 لإسا، لأ، يعني ما إله صلة. فأنت بتشعر إنه بس أنا مش بس هون بدي أتظاهر ضد الحرب كأي شخص من تل أبيب، أنا هون فلسطيني، أنا هاي أنا طلعتي للشارع والغضب تاعي آتٍ أيضًا من محل إنه هذا يا عمي شعبي اللي عم يُباد. فأنا لمّا أروح للمحكمة ما باقول أنا فلسطينية، لا، أنا باقول إحنا لدينا الحق في التعبير عن الرأي والموقف ضد الحرب، سواء كنت فلسطيني، يهودي، باكستاني، الحق نفسه ما إله، يعني ما إله فيك بهاي الحالة، أوكي؟ فهون أنت بدك تعرف إنه هذا هو التمن، شو التمن يعني إنه دايمًا في تجريد لأمر معين لمّا أنت تلجأ لهاي العدالة
آآ في قضايا معيّنة توثيق، ما تنسى يعني هسه بدي أسألك جنين 2002 اجتياح جنين، أنتم متذكرين شو صار 2002 الاجتياح، المقابر الجماعية، الإسعاف الأولي لمّا ما أدخلوه، كنا إحنا أنا آنذاك كنت أشتغل في عدالة، كان ييجي تليفونات استصراخ يعني، الناس شبيه على فكرة بغزّة بس أصغر شوي، والمحاكم كانت ألطف شوي. بس فيش عندي طريقة غير إنّي أعرض الموضوع وآخُد جواب، لإنه أنا باتوجّه للمؤسسة، يا عمي بيقولوا فيش إسعاف عم بيدخُل، في جرحى، في شُهدا، بيردّوش علي. الطريقة الوحيدة ألزم هاي المؤسسة ترُد، تعطيني معطيات، تقول لي شو عم بيصير وكمان تشغل رقابة لإنه صار في جسم فوقها وعم بيطلب منها تعطيه معلومات. أنا هي المحكمة، فيش عندي طريقة تانية، باقدر أطلع على الإعلام وعلى السوشيال ميديا إسا وأحكي وأستصرخ. هن إذا بدهم بيجاوبوا كناطق باسم الجيش، أوكي، الناطق الإعلامي، ممكن يرد وممكن لأ، يختار، محكمة تلزمه، بس يعني طب مرات أنا هاي أنا الأمور. أنا أول إشي بس يعني شكلي أنا راح آخُد دور في الحلقة، بس الحدا اللي بده يخسرِك شغلِك وبده يخسرِك كتير شغل. بس بجانب التوثيق أو إذا غاية التوثيق، بس أنتِ لمّا حكيتِ لمّا كنتِ في عدالة، يعني في عدالة في جانب في جانب عمل اللي هو بيتعلّق بالتوثيق، وباعتقد هذا منفصل عن قضية المحاكم، يعني ما باعرف ليه ربطتِ إنه إحنا جزء من ربط كمان روايتنا أو قضيتنا بتكون من خلال آه. المحاكم الإسرائيلية، وأنا باعتقد إنه هذا منفصل شوي. بسياق تاني فعليًا يمكن بدنا ناخد بعين الاعتبار، وباعتقد هون كمان بتوافقيني بإنه حتى الجيش الإسرائيلي صار ياخد بعين الاعتبار الإجراءات القانونية في التعاطي مع كل تنفيذ جرائمه، يعني لدرجة إنه إذا كان في جريمة صارخة ما بين قوسين مش واضحة بالنسبة لإلنا، يعني إنه ليه يا أغبياء عملتوا هذا الإشي وفضحتوا حالكم، ممكن تكون اجتهاد جندي أو اجتهاد فعليا ميداني أو هيك، لأنه غالبية الجرائم بما فيها الإبادة اللي بغزة يعني كل قصف بكل ضربة بكل شيء مغلفة بشكل قانوني ومرتبة بشكل قانوني بشكل كتير عظيم. فبعتقد هون حتى المساحات باللجوء إلى المحاكم أو التماس المحاكم الإسرائيلية يعني خف كتير من مسارها الطويل أو جدواها. في حدا مستعد أصلا ومتوقع أنت شو بدك تعملي. بس قبل ما نفوت شوي أكتر بهذا الإشي بجوز بعدين خلص ندخلك بسياق الشغل مباشرة، بدي أضل في المساحة الشخصية شوي. بدي أتعرف عليكي زي ما بتحبي تعرفي حالك، مش زي ما إحنا بنعرفك المحامية والناشطة بس يعني. فتفضلي آآ عندك مساحة بتقارب تعرفي أصعب حالك فكرة زي ما بتحبي. هو أصعب إشي بالعالم لمّا أنت معتاد على بروفيلِك، بعدين فجأة يقول لك طب شخصي تنقز وكأنه فيش عندك. طلع أنا يعني عكّوية، باحب كتير هاي إنه أنا فلسطينية، عكّوية، صفورية، وهذا الدمج أنت بتعرف إنه الحكي على نساء وبنات عكا وكأنه هاي مصدر إنه بنات عكا بنخاف منهن، فأنا كمان عندي دمج صفوري اللي برضه تاريخيًا بيحكوا عن صفوري عقلهن يابس، فهذا أبوي صفوري، جدي هو لاجئ من صفوري طبعًا، لجأ ب48 وتجوّل بمناطق كتير لجأ، فبالآخر كان في عكا ورجع للناصري في حارة الصفافري، هناك في كل اللاجئين مركّزين في حارة الصفافري بالناصري. أمي عائلة غطاس مش بكر من عكا، من يعني العكاك والأقحاح، إحنا العكاوية الأقحاح. آآ وباحب هاي الدمج إنه عكاوي صفوري لإنه أنا بالفعل يعني نشأت وترعرعت في عكا، يعني بنت ساحل بالآخر مش بنت الناصري. بس يعني عندي طبعًا في إشي عاطفي للناصري وصفوري الخاص، فهيك هيك أفضل إشي، إنه ساحل جبل أنا عارفة شو بدك تسميه. خلاص. وإملا شدا، إملا محمود، هدول كمان يعني عندي شدا ومحمود. يعني بدكوش إشي عملي، ما هو هاي تعريفي وبالآخر بصير أحكي على شغلي، إيش طب أنت نشأتي نشأة سياسية أو كان بيتكم مسيس؟ لأ، إحنا نشأنا بيت اللي هو هيك بالفطرة، يعني إنه أبوي يعني كان يصوّت لأحزاب اللي هي مش صهيونية،
ولكن بقلب البيت نفسه ما كان في، لا كان في علم فلسطين ولا كان في والله أشعار محمود درويش تلاقي المكتبة ملاني أو خالد، يعني عندنا كان في هيك كتب يعني الموجودة يمكن في أغلب بيوت فلسطين، ولكن مش إشي زايد يعني مش. وإحنا نشأنا في مدينة مختلطة. بضل يفتح عندي شباك تاني متأسفة كتير أنا بضلني أغير أحمد. إحنا يعني أنا في مدينة مختلطة عرب يهود، منكشفين على كل الشرائح المجتمعية، الفقير والغني، الإثيوبي، الروسي، الطبقات المختلفة في عكا. وبتخيل كمان هذا الجزء اللي أثّر كمان على شغلي ومسيرتي ونظرتي للحياة من ناحية حقوق إنسان وما إلى ذلك. ولكن بالبيت يعني الشيء الوحيد اللي باتذكّره سياسي كان يعني إنه إحنا كُنّا عن جد نصادف موقف لأبوي بكل حياتنا الواضح لمّا كان يوم النكبة استقلال اللي لمّا إسرائيل تحيي يوم استقلالها، بالليل بيعملوا صواريخ وفقاقيع هيك. فإحنا كُنّا صغار إنه أبوي يمنعنا نطلع من البيت، أوكي، وباتذكّر حالي طفلة نزعل، فكان يقول لنا كل السنة اطلعوا إلا بهاي الليلة، أوكي. ما كانش في شرح كتير واسع أوكي للموضوع إنه هاي مش إلنا، هاي باتذكّرها منيح من طفولتي وخلص نشأنا إنه هذا اليوم مش إلنا. وطبعًا أنت بتكبر وبتفهم يعني البُعد بالنسبة لأبوي إنه يعني العبوا بالحارة سوا، اعملوا شو بدكم، نشتغل معكم بقى إلا هون، يعني وكأنه هاي أنا ما باساوم، على هاي أنا ما باتنازل، وفرض الأمر بالبيت وهاي كانت يعني أمر يعني باتذكّره منيح. آآ طبعًا إحنا عِشنا أحداث يعني بعدين يعني انتفاضة الأقصى أكتوبر 2000، فأنا كنت صبية يعني بالجامعة سنة أولى، فهناك كان خلص ساعتها أنتِ كل هويتك السياسية بتربّيها بتنشأ يعني كل إشي اللي هو موجود في داخلك فأنتِ بتظهره أكتر. بس أنا بافكّر إنه الموضوع كتير كمان إسا أحمد، أنا اللي لاحظته فلسطينيتك إشي بالفطرة، هاي مش أمر بيعلموك إياه. يعني الملاحظات اللي كنت أسمعها من ناس، يعني في وحدة بتساعد أمي بالبيت بالأعمال المنزلية مرّة فالأشياء واللي هي ولا مرّة بتعرف هدول ولا مرّة ما بعرفش إشي عنها غير إنه هي لطيفة ومنيحة وعلاقات اجتماعية معها، ولكن فجأة صارت تحكي، يعني تقول إنه الواحد مستحي ياكل، مستحي يشرب، وحياة الله الواحد هيك. صار الشعور إنه أنتِ تنتمي إلى هذا المكان. أوكي، ما إحنا شُفنا ويلات، الناس شاهدت ويلات حروب بمناطق أخرى بالتلفزيون وكذا، ولا مرّة الإشي عمل عندك هذا الشعور. فأنتِ بتشعر إنه لأ هذا إشي موجود في داخلنا بس مقموع، وفي خوف إنه إحنا نعترف أو فئات معيّنة إنه موجود. فلذلك أنتِ إحنا يعني نحن نولد فلسطينيين أنا بافكّر، مش يمكن سذاجة أقولها بس إنه إحنا الإشي يولد معك. ما فيش لأ، هو حاجة هو لجهد هو بنولد إضافي. مع ظرفنا مش معنا. صح، صح، بس ما هي يعني الفكرة إنّك أنت تظهره. أوكي، يعني ما بتعرف شو يمكن حدا فلسطيني أمريكاني اللي انولد في أمريكا هو فلسطيني، بس برضه لإنه الموضوع بعده حق العودة واشتياق وفي إشي عايز شو بشعر. بس حرب يعني بالفترة هاي أنا بافكّر إنه في إشي اللي أكتر عندي هيك عزّز الشعور إنه ما فيش داعي لأكتر من لازم نفكّر لجهد أو نناقش. أريد أن أمارس فلسطنتي هذا كلّه زمان إنه طَب مش حاسس إنّي فلسطيني، فاهم؟ أنتم للأسف يعني هاي النقاش عندكم بال48 مختلف نقاش الهوية. لأ يعني آآ استنى قبل ما تزاودوا علينا، قبل ما تزاودوا. لأ، هو آآ مختلف فعلًا، يعني أنتم عايشين أنتم شو لأ يعني كمان أنتم أنا زي ما أمريكا باقدر. اللاتينية، زي الناس اللي هاجرت بتايتانيك يعني. لا لأ إحنا شوف إحنا أسهل إشي أقول لك وضعنا مُركّب، هاي تعرف كلمة مُركّب إحنا بنطلع من وفي الموضوع خصوصية، بخصوص لازم تتفهم خصوصية خصوصيتنا أحمد. بالضبط هيك. لا أنا مش بحاجة أثبت لك إشي أحمد، أنا بافكّر أنت لازم تفهم شو الوضع ومن أي محل وتنتقدني، بالعكس يعني ما إحنا كمان في بيناتنا تباين بالمواقف السياسية، وفي تباين بالتعامل مع المواطنة، كيف أتعامل معها لأي مدى.
هاي إنه إحنا قديش بنقدر نخلق هوية من خلال المواطنة والّا لأ، يعني هل هويتي الفلسطينية أنا يعني بالقوة بلورها من خلال مواطنتي والّا لأ؟ نقاش موجود وناس تفهم أكتر منّي إلها باع أكتر وناقشته. بس باقول لك إنه هيك بدي أرجع بس للإشي أنا البسيط الإنساني إنه هاي الحرب أثبتت كان فيها بُعد اللي كان قُلنا هي الهجمة على الكل كانت، فالكل صار رَد فعله فجأة اكتشف إنه إيه، إياكم معترفين فينا فلسطينيين بدكوش تحكوا بس فاهم؟ إنه يا جماعة طَب احكوا إنكم شايفيننا فلسطينيين هيك، نتعامل معكم بهالشكل، كنا قاعدين نبذل جهد نروح على المحاكم والنكبة وضد قانون النكبة بس عشان نذكّركم من إحنا، فالجماعة فطنانين من إحنا بس برزت بطريقة قمعية أكتر من إنه welcoming يعني. طيب عبير، بتوقع بالسؤال الثاني تبع كيف بتحبيش يتم وصفك بدي أقفز عن إجابة متوقعة، يعني إذا كانت صحيحة بتقدري تقفزي عنها، اللي هي عرب إسرائيل أو فلسطينية 48 أو عرب 48 أو آه، هيك بسياق الهوية هلأ بس. فتعالي نروح آه، للنقطة اللي بعدها. كيف بتحبيش يتم وصفك أو تصنيفك بس أو تعريفك؟ آآ باحبش عامةً هو تعرف باحبش يحكوا لي خبيري، خبيرة بالشؤون القانونية، باحبهاش هذا التعبير خبيري. باحبش هاي بسياق مهني باحب يحكوا محامية دايمًا، كيف مهنيًا محامية، ليه؟ لإنه أنا ميزتي عن أي حقوقي باحث إنه أنا متواصلة مع الميدان، مع الزبون، مع الموكل، مع الألم، أوكي، في عندي شوية ميزة اللي باقدر أحكي من خلال هذا الموضوع ونناقش. آمم، حتى باحبش كمان على صعيد نسوية، ما باحب، في أمور اللي باتعامل معها إنه أنا مش بحاجة لتعريفي إذا أنا بآمن بهذا الموضوع، ويمكن قد ما أنت منغمس أم لا، بس أنا إذا بتسألني أنا باحب ينادوني عبير، حتى أستاذي بتعرف عندنا بالداخل ما بنقولش أستاذي، أوكي، بينادوا المحامي محامي أو ست عبير أو عندكم من أنا من أهل يعني من الضفة أوكي وغزة، أستاذة اللي هي مرافقة لكلمة محامية، فأولها كنت أنقز في بداياتي، أستاذي إحنا أستاذ مدرسة وأستاذة مدرسة، أوكي، فيش إشي تاني هذا اللي اتعلمناه هذا كذا فأنت بتاخد وخلص اعتدت، فأنا عبير يس، أما أشياء التعريفات التانية وأحكي لك أما أنت بدك تعرّف حالك حتى بالهاتف لأ عن جد باحكيك صراحةً يعني، إنه حتى أنا إذا بدي أحكي معك أهاتف شخص باستتقل كلمة تحكي معك المحامية عبير بكر، أوكي؟ عن آه. جد في إشي اللي هو اختصر، بتحكي مرحبا بتحكي عبير بخصوص مو يعني مجبورة أقول لهم أنا محامية بمرحلة معينة بس هذا التعريف الأولي باحسّه تقيل، ما باعرف تقيل خلص، أوكي. طب أمّا استرجي حدا ما يقولش إن أنا محامية. طيب وعندِك ما بين عبير وأم محمود مين بتفضّلي أكتر؟ أول إشي أحمد أنا أم شدا، نبلش من هون يعني آه، أوكي. أم شدا طيب، أوكي. وشدا مُعرّفة على اسم عيلة أمها وعيلة أبوها اللي هو يعني زوجي السابق، شدا بكر حلاحل، فهاي العيلة للولدين، عندنا محمود بكر حلاحل وشدا بكر حلاحل، فأنا أم شدا لهاي للمهمة لمهمتك، طيب ومش أم عبير محمود. والّا أم شذا والّا أم محمود؟ طلع أم شدا باحبها فيها إشي جميل، وشدا كمان قريب من اسمي المعنى كمان، آآ بس يعني ما إنه يعني بتعرف للتحبُّب وهيك باحب أم شدا، عادةً يعني أصحاب، اللي بده يقاهر بيقول لي أم محمود، يعني هو محمود أصلًا أنا ما سميته ما كنت باختار أسميه محمود ولكن هذا طبعًا خيار الأب وأبو الأب وهيك، فأنا اخترت اسم شدا فكان في هيك تسوية بالموضوع، والله بس أنا كويس، يعني أنا لمّا بدي أسأل سؤال وأداخل بشكل محبب أم شذا، وإذا بدي أستفزِّك بالعب لعبة أم محمود يعني بالحلقة، صح، بالحوار. صح، طَب صح. أم شذا وأنتِ بتشتغلي فعليًا بالقضايا وبالمحاكم خاصةً بالملفات الفلسطينية، في شعرة ما بين إنِّك الملف اللي ما بين إيديكِ بتصيري تتعاطي معه كملف هيك بشكل تقني، معاملة، إمم، وتفقد التواصل معها مع إنسانية القصة نفسها بالحدث، أو إنه فعليًا بتتعاطي معها كقضية إنسانية بالكامل. وأنا سامعِك هسّه بتحكي إنه زبوني، موكّلي، العميل
واللي هي أصلا على مستوى مصطلحات، يعني بعيدا عن من وين مترجمة أو من وين استخدامها، بس هي أصلا بسوق أو بكاركم أو بمكان الشغل تبعكم واردة، بس بتعكس للجمهور فعليا أنه مجرد زبون، مجرد عميل. اللي هو الأسير ممكن يكون زبون، إمم. قضية عن الجدار ممكن تكون ملف. ففي إشي كيف بتدير المساحات هذه ما بين التواصل مع القضية على مستوى إنساني واعتبارها مجرد ملف أو عميل؟ ما كلمة عميل تقيلة لإلنا بتعرف. عشان وكيل، جاسوس موكِّل، طلع مستحيل. أنا بافكّر ميزة المحامي اللي بيشتغل بcause lawyering، أوكي، إحنا محامين يعني مع قضية معيّنة، مش بس القضية الفلسطينية، حقوق إنسان. ميزتي، أوكي، أو أنا باكون يعني فشلي يبدأ من إنّي مش متضامنة ومش شاعرة بالضبط، أو عم باحاول أشعُر بالضبط شو موكِّلي شاعر بقضيته، شعوره الشخصي. يعني إيه لمّا أنا أتبنّى أي قضية أحمد، أوكي، حدا وجعانه سنانه باحس سناني عم توجعني لهاي يعني إذا شخص عبّر لي عن ضائقة، أول إشي التماثل مع الضائقة إنه أنا أقدر أكون حاطّة حالي محله هو بظروفه وين موجود وشو حاسس، لحتى أقدر كمان أترجمها قانونيًا مع شغف. إذا أنا فقدت الشغف أصلًا بيجي من هذا المحل. إذا أنا مش شاعرة حرام أشتغل في هذا المجال، سواء حتى بتعرف شو بالمحاكم الرغبة مزبوط. إحنا كتير ترافعنا ومئات القضايا والأمور بتعيد على بعضها، بس أنا حقيقي مش تمثيلية إنه هذا الشخص أنا جاي أول إشي كمان أقنعه إنه أنت على حق، وأحاول أقنع القضاء. وبذكر في مرات أسرع في السابق كانوا يروقوني بس نطلع إنه تتضايقيش من القرار، إنه لما أنا أكون نفرض عصبية إنه القاضي ما قرر زي ما بدي، طب بالآخر هي قضيته للشخص مش قضية الشخصية. فيجي الشخص نفسه يروقني، أوكي، إنه يحس إنه أنا شادة على حالي أكتر، يعني وكأنه متضايقة. وأنا بفكر إنه هذا سر، يعني هذا أهم إشي من ولائنا كمهنيين. أنا واجبي أكون مخلصة لمصلحة الزبون الموكل اللي أسميته أنت، ولكن هذا الإخلاص ما يعني هي مش حادث طرق وقضية أجيب تعويضات. القضايا اللي أنا باخدها مجبورة كمان، يعني حتى مرافقتي للشخص، الاطمئنان عنه في بعد كتير إنساني وشخصي. ما بنقدر نوفي الكل من ناحية عن جد مدى الاهتمام الشخصي، بس بالحرب الأخيرة أنا لاحظت إنه الإشي كان أكتر، يعني أنا منّي شعور إنه أنا لازم to stand with إن أنا أكون مع هاي الناس كمان للإطمئنان كل شي تمام، عدا عن إنّي نقول لن أوكي القاضي حكى هيك بدنا نقدّم هيك. مع النساء أحمد، قضايا النساء، امرأة لمّا تيجي تشكي تحرُّش، أنا باشتغل كتير قضايا اعتداءات جنسية مع النساء باترافع عن النساء. فبتعرف لمّا امرأة تيجي تحكي لي عن سلوك معيّن بدر من المُشغّل، اللي حتى قد لا يكون بالإمكان توظيفه قانونيًا كتحرُّش جنسي وفقًا للقانون، أوكي، بس مجرّد وصفها للإشي وأنا كامرأة سهل جدًا إنه أنا أكون محلها وأعرف ليش هي شعرت إنه هاي النظرة هي تحرُّش، هاي الحركة كانت تحرُّش، وأنا باكون أصدّقها من هذا المحل. أوكي، أنا ما باكذّبها، أنا ما باصير أشكّك أقول لها طيب تبالغيش، لأ، لإنّك قادر تكون محلها. وبفكّر اللي ما عنده المقدرة يعمل هذا الإشي أحسن ما يشتغلش في هذا المجال. وإلا يعني أي شخص بيفهم قانون بيقدر يشتغل في هذا المجال ويصيغ ادعاءات sorry. بس جزء من الموضوع هو هاد، إنّك أنتِ طب عبير، مجال الشغل بالملفات الفلسطينية بالأسرة بالمجال الحقوقي الفلسطيني بيعمل مصاري منيح مقابل قضايا الاستثمار، القضايا الجنائية، قضايا الجريمة، لأنه كمان بتعملوا ت مصاري. شايف بيتي يعني وحدة عاملة مصاري؟ لا هل ملهاش علاقة هيك، ملهاش علاقة ببيتك، لا ملهاش علاقة. لا، لا لأ إلها بامزح. إلها أولها إلها إلها لأنه بنسمع أرقام من محامين 30,000 شيكل و50,000 شيكل و200,000 شيكل و300,000 شيكل.
واللجوء إمم، للمؤسسات أحيانًا بيكون لإنه المؤسسات بتعمل تخفيض والّا هي بتدفع للمحامي بشكل مباشر. صح. وفي مقابل كمان إنه يعني كمان في قضايا تانية بتعمل مصاري، بس أحيانًا باحس إنه في جانب مادي في الموضوع بيتم تغييبه، يعني بالحديث عن نشاطكم المحامين الحقوقيين لا اللي بتشتغلوا في هذا وجب. المجال. أولًا تمت إثارته بكتير محلات، أنا بتعرف أغلب شغلي مع مؤسسات ومن خلال مؤسسات، وعندي ملفاتي الخاصة باحاول أكون في مشكلة محامي حقوق إنسان يطلب هاي المبالغ عن جد مرات ترفضها، حقيقي مع إني كتير باحب أكون غنية وثرية مش هذا الموضوع، ولكن ما باعرف بس وحق كل محامي يطلب أجره، الشخص ما بده يعني الشخص بيقول له أوكي ما بديش أدفع لك، أنا ما بدي أدخل بالسوق هاي الحرة بالسوق الموجودة والمحامي الخاص وما إلى ذلك، ولكن نعم، الجواب طبعًا زي أي سوق تاني موجود، أوكي، من يعني استغلال بتعرف شو، علاجات التجميل وضائقة النساء، هناك ما فيش يعني استغلال مادي لضائقة للنساء اللي هذا بالأساس على سبيل المثال. آآ بس بدك تعرف إشي واحد، طلع في شغل وبينشغل وبينعمل، حق المحامي يطلب أجر. إلى أي مدى المحامي يُطلب منّه إنه يراعي بسبب إنه هذا الشخص هو فلسطيني أم بسبب إنه هذا الشخص هو فقير، أوكي؟ فأنا بدي أسأل حالي هل أنا بدي أعمل له تخفيض لإنه قضيته مهمة؟ طب ما هو معه مصاري يدفع، إذا كان عندي شخص ومعه مصاري وأنا بيطلع لي هذا المبلغ على سبيل المثال، آمم، سمعت مؤخرًا كتير شكاوى على قضية حتى لزيارة سجين وقديش عم بياخدوا. كتير باشعُر عاطل أفوت هذا النقاش لسبب واحد أدخله، أوكي، لإنه أنا أشتغل قبّعة مرّة قبّعة كمان خاصة عندي ملفاتي الخاصة فباطلب أجر، فممكن كمان هذا الأجر اللي أنا حسب رأيي مش كتير عالي، أي أشياء بسيطة باطلبها أو باطلب أجر ما بعرف إذا بسيط، ممكن كمان حدا يجادلني يقول لي فلان باخُد 3000 بس يعني شو بدي أقعد أجادله أقول له طب فلان باخُد 3000 بس هو هيك ومش هيك وأنا باعمل هيك، لأ، يعني أنا باقول كل واحد يختار. بس أنا بدي أقاطعِك، أنا مش باحكي هيك، يعني أنا فاهم السوق وفاهم الأخْد بس أنا لإلي لمّا بييجي محامي بيكون جزء من نادي الأسير أو جزء من الضمير أو جزء من خطابات ما سياسية وحقوقية واضرب واطرح، وبكون يعني باخُد أرقام جدًا عالية مقارنةً بسوق المحامين التانية، أو فعليًا بتصير يعني بتعرفي حتى الناس بتصير تسرّب لبعض التسجيلات الصوتية، المحامية الفلاني هيك حكت لي والمحامي الفلاني هيك حكى لي. آه، إمم. هم ما يعني ما بيصير في تداول لكل المحامين، بس في محامين محددين اللي بيحكوا هذا الخطاب الوطني الحقوقي السياسي اللي أنتِ بتعمليه، اللي من أول الحوار عم نعمله. ممكن يكون مستغرب إنه مثلًا عبير تكون عم تطلب أرقام اللي هي قريبة من أرقام الناس اللي بتستغل الظرف إمم. الناس أو هيك. فهذا يمكن الجانب اللي أنا باحكي عنه شوي. ولإلي عند البعض بفكر إنه ما بتعملوا مصاري منيح، يعني كمان بهذا السياق زي كأنه الواحد عم بيفدي الوطن وفقط، يعني بتفدوا الوطن بتعملوا مصاري. لا، لأ، طلّع في طريقتين بسيطة الشغلة، أوكي، بسيطة. في طريقتين أنت تشتغل في هذا المجال، أو ضمن مؤسسة تدفع لك معاشك الشهري وأنت بتترافع، أوكي، ضمن أجنداتها وعملها، أو بشكل مستقل تفتح عبير بكر محامية، أنا باخد بس ملفات خاصة، أجري ادفع لي أجري، أنا هاي سوق باقدر أطلب 1000 باقدر 10 100,000 بدك بدكاش بلاش، تمام؟ آه. أنا معك أحمد، أنا نفرض الضائقة بتكون تاعتي لإني كمان أعمل في هذا يعني أنا حاليًا مش ضمن مؤسسة، ولكن أنا ترباية مؤسسات وأنا أمثّل مؤسسات، فنفسية الجمعيات بدمي يعني بعدها، وإذا فتحت مكتب خاص وبتعرف شو بصيروا يقولوا لي، في هيك جملة كلمة هي بأكتر عبرية يعني وكأنه يعني باترجمها للعربي تكونيش هبلة بمفهوم إذا لمّا ما تطلبيش مبلغ ساعتها كمان بيستقلّوا فيكِ، بس أنا ما بيقنعني إمم، هاي، أوكي، إمم. ولكن هيك النظرة، إنه لمّا تطلب رخيص وكأنك بدك شغل، كتير باستاء من هاي النقاشات، وأقول لك إشي دايمًا هاي موجودة وهيك، نقاشات فالواحد سوق، خلص نقاشات سوق. ومُقزّزة، أنا باقول لك إنه يعني أول شي بيحسّسوك أهبل كل الوقت، إمم. والإشي التاني كمان مش هواية لإلي إسا يطلع زي shaming معيّن إنه هاي بتحكي شعارات وروحوا شوفوا إياها بتطلب من فلان وعلان هالقد طلبت. ب ب ب ب مُسيء لإلي لذلك أنا
ما باحب طرح الموضوع حتى لمّا يقولوا فلان وعلان ويقعدوا يشهروا. في مؤسسات يا بتلجأ للمؤسسة أو بتلجأ، أنت بدك تطعن بفلان وعلان اطعن بمواقفه، إنه بيطلب مبالغ عالية. بتعرف الفلسطينية كتير بيلجأوا لمحامين إسرائيليين بيشتغلوا حقوق إنسان، اشتهروا من خلال عملهن المخلص بالقضايا حقوق إنسان للفلسطينيين، ولكن بيطلبوا مبالغ طائلة، بتروحوا تركضوا عندهن ليه؟ عن جد عم باحكي، إنه متأسفة ليه يعني؟ مين إيش مفكرينه يعني عشانه قاعد بتل أبيب يعني أحسن وعشانه يهودي أحسن وساعتها بنفع أدفع له هالمبالغ الطائلة، وإذا استرجى العربي يطلب هالمبلغ ساعتها في تشكيك. ليه؟ ما أنا مهنية بكتب وبقرأ وبترافع وإلي حق كمحامية أطلب مبلغ معين. وبتعرف شو عندي أمثلة كمان، يعني بتعرف حتى على مستوى السلطة الفلسطينية. بس أوكي هم بيروحوا بروحوا بركضوا عند المحامين الإسرائيليين لأنه في انطباع إنه أنت بدك تعملي صفقة بتختار القاضي، وبتعرف القاضي شخصي أو ممكن تعملي صفقة مع مش عارف مين. فإحنا صرنا حلو. بجو إنه أوكي أنا بروح عند راس النبع، ليش بدي أروح عندك عشان أنت تروحي لمكان تاني؟ وإذا دافع بروح لواحد يهودي اللي بيعرف القاضي بدفع له رقم وقدره وبيحكي ليش بشغف ولا بوطنية ولا بإشي وبخلص الملف. طب تعال أقول لك إشي، احكي لي. تعال أصحح لك معلومات. هاي الطلعة كانت طلعت أم محمود إذا لاحظتي يعني هاي هيك. يعني لو بس أصلك. أولًا أنا بالمحكمة باحكيش وطنيات، أنا بالمحكمة مختصة، لغة مهنية، ولذلك المحكمة بتحترمني، ولذلك باقدر كمان أنا أخوض معارك قانونية باعرف كيف أترجمها لإشي أكتر مهني. فأنتِ ما أتوقع منّي عشاني فلسطينية شعارات، تسمعش منّي هناك لا شعارات وكلمة فلسطين لا ولا في إلها ذكر بقلب المحكمة، عشان أطمنك يعني. فأنا طبيبة قانونية باخُد المرض وباعالجه بكل ما لدي وأوتيت من معرفة وثقافة وقوة وملكة اللغة العبرية واستخدامها. فاطمئن إذا احتجتني شي يوم ما تخافش. ولكن فيش رشاوى للمحاكم. اللجوء للإسرائيلي ما بيكون لهاي الاعتبارات، بيكون لها اعتبارات عقدة نقص موجودة عنا، إنه وكأنه لأنه يهودي فهو مقرب. لا، أنا عم بقول لك إنه هن زملائنا بنشتغل معهن، هن بيستعينوا كمان بأمور إحنا بنكتبها. أنا في عدالة الالتماسات لما كنا وكيف تعلمنا ودرسنا في عدالة نكتب التماسات يا أحمد، كان مدرسة من ناحية كل واحد بده يتعلم قانون وقضاء ويكتب. فلذلك مهنيا إحنا عم بحكيك يعني في مش إحنا متواجدين بالسوق محامين فلسطينية اللي هن على قدر وافي لا يقل من أي إسرائيلي يهودي موجود. عقدة النقص إسا ما بعرف هاي قصة الصفقات، كمان ممكن أنا ألجأ لمحامي بالجنائيات عربي اللي أعرف أسمع إنه هو والله مقرب من النيابة بيعمل صفقات منيحة، عشان هيك ألجأ له. هو مش مقرب، هو بيعمل صفقات منيحة. أوكي، الشخص عنده مقدرة إنه يجيب صفقة. أنا ما سمعت على زملاء لا بيعطوا رشاوى من أي نوع ولا في إشي. أنا عن جد وما كان في كمان كشف لقضايا هالقد كبيرة إسرائيليا بقضية إنه في هون وهناك علاقات حميمية لا علاقات حميمة وقريبة ما بين قاضي وما إني أغلب القضاة محامين بيكونوا قبل. فيعني أنا إسا كمان قضاة عرب بظهر أمامهن بكون أعرفهن إلي معرفة قبل شو بدك تشككوا كمان فيهن أو بدك تقولوا أنا بظهر عنده عم بعطيني قرار عشان يعني كاني شاربة معه قهوة وأنا بصف رابع يعني بصف تامن أنا عارف. فإنه لأ في فهم خاطئ، في عقدة نقص وفي شعور مرض الإشي غاضب. بس فيش عندي مشكلة، إلجأ أنت حقك تلجأ لوين بدك، الشرط تكون مرتاح. إذا أنت مرتاح وشاعر إنه أموالك ترصد لشخص اللي هو راح ياخد لك قضيتك ويخلص ويجيب لك النتيجة المرجوة، حقك يعني الكامل بحياتي. مش راح أطلع يعني وأقول ليش بتلجأوا لفلان وعلان، أكيد لا، هدول زملائنا كمان دون أي علاقة مين هني وشو. ولكن أنا بس الاعتبارات المسيئة هي اعتبارات عقدة النقص، مش اعتبارات اللي هي سمعت عنه محامي ناجح ضروا عنده حقك طبعا، بس سمعت عن الدكتور ناجح ضروا عنده طب ليه ما يعني. نفترض كمان انه في معيار عند الناس، مش انه عقدة نقص بس. انا بفهم عقدة النقص بس بفهم اشي تاني، انه هدول اسرائيليين بيحلوا مع بعض
وأنا بمصارية يعني باقدر أفهم بمزاج الناس في البلد، بمصارية باحل الموضوع ودفعنا للمحامي الفلاني هو خلّص الموضوع بهذا هسه المنطق. فرجيني أمثلة، بتعرف شو؟ هلّأ يعني يمكن هلّأ باستحضر أشياء بالجنائي أكتر. تمام، بعرفش إذا في فارق، بس بالجنائي في كتير ملفات متل هيك يعني بنحكى، عشان هيك مش عبثا بكون المحامي الكتير كبير، المكتب الكتير كبير اللي إحنا معروف إنه هذا بياخد ملايين وبسكر ملفات بشكل عجيب. الناس بتقول كيف فلان الفلاني روح بعد 4 شهور ولا بعد 5 شهور ولا بعد 6 شهور ولا كذا. يعني سائد أوكي. الإشي، بس معلش بدي أحكي لك الإشي آآ باعتقد إنه في إشي بمعايير اختيار المحامي أو تقييم المحامي هي اللي بناءً عليها بيتم بالآخر ترجيح كفة المحامي الإسرائيلي باللحظة اللي أنا صرت باتعاطى مع المحكمة إنه يمكن تحقيق فيها شيء. تمام، إذا باكون أكثر يعني إذا باشتغل على المعادلة الإسرائيلية بالكامل بهذا المنطق. وممكن تنصفني ما بين قوسين هدول الكلمتين اللي من ضال، ممكن تعطيني حل أهون، تعدلني، تنصفني، توقف معي، تتفهم. بتعرفي هاي الأوراق اللي بنقدمها، الأوراق الاسترحام، تتفهم أكتر إذا كان فعليا في محامي إسرائيلي قدمها من محامي فلسطيني تاني. فبعتقد في إشي بالكار عندكم بالمحامين كمان هو اللي انعكس عنا. طلع ال المحامي، أوكي، لمّا أنا ألجأ للمحكمة كتير مرات يمكن أنتِ أحمد تقعد بالقاعة وتقول هاي فلسطينية، يا عمي شوف شو عم تحكي، أوكي، هسه باعطيك مثال، وأنا باعرف إنه أنا هيك رح أحصل نتيجة لا تملُّق ولا اعتراف بالاحتلال ولا شي، ولكن أنتِ رح تشعر أحمد إنه يعني لإني أنا فلسطينية عم باحكي الأمور وكأنه إنه متوقّع منِّك إشي تاني، وأنا عم باقول لك لأ، أنا باقول لك لا، لأ مش متوقّع، بدي أعطيك مثال عشان تفهم. لمّا أنا أمثّل شاب فلسطيني قاصر اللي مُعتقل وفي عندك إجراء تسريح مبكر اسمه، اللي بيطلع له قبل محكوميته بعد تُلتين المدة يطلع له يطلب. إجمالًا المحاكم ما بتروّح فلسطينيين، بتخلّيهن لآخر مدة حُكمٍ بتروّح، ولكن أنا باخوض هذا الإجراء، أوكي، وعندي تجربة غنية من مين؟ من الجنائيين، ما أنا مثّلت كتير جنائيين، أنا باخُد هاي تجربتي الغنية وباجي على المحكمة عندي شاب فلسطيني، باعرف إنه شو العقبة، ليه بدّن يروحوا للولد، شو بيكون أغلبهن رامين حجار، مولوتوف على الجيش أو على مباني، فبييجوا بيحكوا المحكمة بتيجي بتحكي لي إنه في مشكلة نروحه لإنه أعماله كانت مبنية على هدف أيديولوجي وكأنه هو يعمل ضمن العقيدة، وهاي العقيدة ما تغيّرت، ولمّا هي ما تغيّرت فهو لا زال يشكل خطر على أمن المنطقة وأمن الجنود وما إلى ذلك. فأنا إيش باعمل أنا بدي أروحه، أنا بدي أمي محمد اللي عم تستناني لمّا أروّح على السيارة أتصل لها أمي محمد اليوم مروّح محمد، هيك أنا عم باقول لك أحمد، أنا بدي تفرح بترويحة ولدها، كيف باروحه؟ أو كيف باحاول أفكِّك العقيدة؟ فعلًا ابن 15 سنة اللي بيرمي أو 14 سنة بيرمي حجر على جندي، مش بالضبط يعني طالع بعد ندوات عاملها بالبيت وعقيدة وكاتب وطالع يمارس عقيدة. في واقع موجود، هو موجود في واقع اللي هذا الجندي بالنسبة لإله هو المحل اللي محل ما يلعب بالبارك، في عنا بارك إحنا بتعرف الولاد بيلعبوا هاي جزء منه كمان تحديات ولاد، ما إن بيرموا بتخبوا مش بيرموا بتخبوا متأسفة، هاي شايف؟ أنا كمان عندي ارتمى جزء من sorry جزء، ما نحن عالجنا قضايا يعني وبعرف كيف الأمور بتصير عن جد، شباب صغار تحديات بيرموا بتخبوا بمسكن الجيش وفجأة لما يمسكن بقلب بيعمل منهن شو تقول قادة، يعني إنه هدول وراهن ملايين. فأنا باجي بفكك هاي العقيدة، شو العقيدة بالآخر باجي بقول هذا واقع، هذا مش بالضبط يعني أنا ما بترجم من بقول عم بقاوموا الاحتلال، مش رح تسمعني أقول عم بقاوموا الاحتلال، أكيد مش رح تسمع، بس باجي بقول إنه بالنسبة لهذا الشخص وجود هذا الجندي في هذا المحل، أوكي، هو غير قانوني، فبالنسبة له الطريقة الوحيدة للprovocation عشان يعمل هذا الاستفزاز إنه يرمي حجر. بصير أشوف وين الحجر ارتمى، البُعد، قديش قصد، عن جد قصد يأذيه والّا قصد يستفزه ويهرب. أنا بافكّك كتير أمور لإنّي أنا بدّي أحصّل بالآخر حرية لهذا الولد. هاقول لك
وهذا شغل اللي كمان محامي إسرائيلي ممكن يعمله، بس بيعملوها أقل جودة منّي. بتعرف ليه؟ لإنه أنا عايشة وجدانيًا فكرة الطفل الفلسطيني لمّا يروّح شو الأجواء، وين بيلعب هذا الطفل، شو وين نوادي، في عنده نوادي يعني كاينة زي في إشي فيي اللي عندي المقدرة كمان أقارن بالواقع، أقول للقاضي اطلع من واقع تل أبيب اللي أنت واجد فيه ورحوبة. أنا دايمًا باقول لهم هذا مش من رحوبة، مش من نتانيا عايش، باحاول أجيب هذا المحل اللي أنا باعرفه من محلي كفلسطينية متواجدة أو مُطّلعة كفلسطينية، هاقرّبهن من الواقع لحتى أقدر أحصّل الشغلة. وأقول لك لمّا كنت أشتغل من قِبل مكتب المرافعة العامة أكتر رقم يعني كان إطلاق سراح كان عندي، بصراحة يعني. ليه؟ مش لإنّي كان في أستخدم، أنا باستخدم الأدوات القانونية بالآخر، بس كوني فلسطينية بالعكس باعمل منّه added value مش أخوّف. في ناس بتقول لك إسا المحكمة بتشوفها وكأنه لأنها عربية هيك بتخاف، بتفكّر الموضوع سياسي، في هيك تفكير. بس لمّا يحضروا الجلسات بيفهموا إنه إحنا هون بنحكي قانون، وأنا بالآخر بدّي أخدم مصلحتك، وأكيد ما باحكي يعني القضية مش رح أحلها على حساب كتافك، يعني على كتافك أكيد، ومش بقلب عبي المحكمة. عبير، هاي الجملة اللي أنت حكيتيها إنه في ناس بتفكر هيك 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 دائما، يعني أنت إلك سنين بهذا المجال، دائما كان في ناس هيك بتفكر؟ آه. شوف أنا مش دائمًا كنت محامية، بس أنا بتعرف إمتى حسّيتها ب آآ ملفات اللي هي جنائيين اللي أنا زمان كنت أشتغل وكذا، صاروا يخافوا لإنه في image وكأنه بيفكروا إنه أنا معناته image. كيف هي إنه هاي إذا أخدناها النظرة الsystem بيطلّع عليها إنه هي بس بتمثّل بقضايا أمنية، وهذا غير صحيح. أنا باكتب بكل القضايا بس مش مهم. هاي حسّيتها على فكرة بس من زملاء حتى إنه يعني ما أنتم فاهمين إنه أنا باحكي قانون هون والّا هناك شو عم هاي الimage بيبنوا image على الواحد دون أي علاقة. أوكي، يعني في مرات أنتِ هسه باشتغل أنا صار لي 10 سنين بقضايا نساء كتير. مين ما حدا قُل له عبير بيقول لك أسرى، بس ما يا عمي ما عم باشتغل بكمان أشياء تانية كمان أنا بافهم بأشياء تانية. مش مهم هاي الimage. آآ على مستوى فلسطينيين يعني إنه يعني بقضايا طبعًا التخوّف موجود. بتعرف شو بلاش أنتِ لمّا عندك أزمة أحمد أنتِ بضائقة، فأنتِ بدك تختار الأحسن، ماشي، المحامي الأحسن. أنتِ لا سمح الله مريض، فأنتِ بدك الprofessor الأحسن، أنتِ مش فارق معك إسا هويته بيكون، بدّي اللي يعالج لي أحسن إشي. الطبيب الأحسن ما بتطلّع على هويته، ما بتقول لأ هادا عربي باروح عند اليهودي أكيد بيكون أحسن. It's irrelevant بتحسّوش إله علاقة هويته، لإنه خبرته قديش عامل عمليات، نجاحه، في إشي اللي هو بتشوفوش. فأنتِ بتروح عند إن شاء الله حمّال الطبل إحنا بنقول المهم يكون منيح وخبير مين ما كان، باطلع باسافر برّية البلاد عند طبيب باعرفش إشي عنّه. مم. ولكن بقضايا الحقوقية والمحاكم هوية المحامي إلها تأثير. يعني بتشوف لمّا عم باحكيك إسا للشخص اللي قادر يختار، اللي عنده المقدرة يختار، ما عم باحكيك للي لا حول ولا فيش عنده إمكانية يعيّن محامي فبيلجأ لنادي الأسير أو لمؤسسة وبوكّل أمره، يعني خلص لإنه المؤسسة بتدفع للمحامي، وإذا في غير هيك يعني يعني يحكوا المؤسسة لمّا أنت متوجه للمؤسسة مش المفروض تدفع، المؤسسة بتدفع للمحامي. هي مهم نذكّرها لإنه يبدو إنه مش هيك الوضع. ولكن لمّا أنت عندك حق الخيار. أحزاب العربية بالداخل، أوكي، حزب صار معه أزمة، شطب حزب، عنده إمكانية إما أن يلجأ لمحامي إسرائيلي كبير آه، أو لمؤسسة زي عدالة. القرار هون إني أنا ألجأ لعدالة، هو مش لأن عدالة مؤسسة وطنية ومش وطنية، لأنه المحامين وحسن جبرين المحامين الموجودين في عدالة آه هن على قدر وافي من المهنية، أنا عم بقبل. ولكن عم تحكي على حزب اللي مهم لإله كمان طرح موضوعه يتماشى يتوافق، يعني ما يكون الأمور تكتب أحيانا آم، يعني تكتب أمور اللي أنا كنت بفضل أنا كفلسطينية ما كنت بكتبها، يعني أمور اللي هي مش شرط تكتبها للمحكمة،
فالمحامي الإسرائيلي مرات بحس حاله ملزم إنه يكتبها كأمر اعتذاري أو لا. يعني بيناتنا الكرامة الوطنية بتشتغل معك، بتشتغل بإيش؟ إشي اللي هو مش بحاجة أكتبه، بديش أكتب إشي اللي ما بضيف وبس بفرجي هيك زي محل دونية وهيك. لا، أنا في كبرياء بالمرافعة بيكون، بس هذا ما بيخليني أتنازل عن أي ادعاء اللي هو relevant، يعني اللي هو له صلة ويخدم بالأساس مصلحة موكّلي، موكّلتي، زبوني أو العميل اللي أنت سميته. آمم إمم. بتعرفي يعني قاعد بافكّر إنه يعني أنا أريح لإلي إنّي أوكّل حدا اللي هو مسيّس وفاهم الواقع اللي أنا موجود فيه وعارف يتعاطى مع أهلي من إني أختار حدا من مرة مش مسيس وبتعاطى معي بشكل تقني. بس يمكن حتى جزء من النزعات هذه اللي أنت قلتيها إنه حتى بالأفلام بالدراما دائما في وقفت لك أحسن محامي أو رح أوقف لك أحسن محامي زي كأنه الواحد هيك حل حاله من مسؤولية. بس بتعرفي هذا النقاش اللي أنت بتحكيه هسه حتى وأنت قاعدة بتشرحي على مستوى مهنية إمم. المحامين بالتعاطي، زي كأنه كمان بوحي بمحل إنه إحنا عم نتعاطى مع نظام منزوع السياسي، يعني كمان نظام مهني أقل انخراطًا بالعسكر وأقل انخراطًا بالسياسي، والمعادلة هي معادلة مهنية. فإذا حدا سمع الحوار لحد هون رح يوصل لمحل إنه أوكي أنا باختار المحامي المهني الشاطر لإنه فرصي بإني أوقف قرار هدم بيت في القدس أعلى من حدا تاني، وهذا الحكي مش مزبوط. طبعًا لا، ما هو أنا كانش بدي هذا السؤال، خلّينا هيك نحكي. بس لا طبعًا لا، هاي منظومة اللي هي متأثّرة من عوامل سياسية، خُدها تاريخيًا يعني بتقدر القرارات نفسها لمّا تصدر، الوضع السياسي الراهن بيكون إله صلة أكيد. يعني واضح إنه أنا صحيح أنا أستخدم هذا كسلاح، ولكن هذا ما بيقول إنه رد فعل المحكمة رح يكون أوكي وفقًا فقط لهذا السلاح لأ، هي تستخدم كمان خطاب آخر اللي هو بيخدم أجنداتها. أوكي؟ فأكيد أنا اللي عم باحكي لك إياه أحمد إنه آمم اللي أنا باقدر أوعده إنه أنا أعمل لك الشغل كيف ما لازم ينعمل بمفهوم إخلاصي لإلك كشخص، هاي مهم، ولقضيتك، قضيتك اللي بالمحكمة هسه مش قضيتك العامة يعني. ولكن أنا هذا باوعده، وأنا دايمًا باقول أنا ما باوعد نتائج، والمحامي هيك لازم كمان، بهيك كمان وضع سياسي. مفهوم عبير، بس أنتِ لمّا تتعاملي مع المحكمة بتشعري إن هي منزوع السياسي عنّا؟ يعني إيه، معادلتِك معادلة مهنية؟ أنا عشان أقدر تحترمني وتشوفني قدّامها، تعطيني مكاني، مجبورة أحكي معها مهنيًا، مجبورة لحتى ما تضطرني تمام، بس إنه بتستحضري لا أفوّت. بالخلفية إنه هدول طيب الجماعة مثلًا جزء من نظام آه، أكبر. تعال شوف طلع. آمم في زي أنتِ بتحس حالك performance، أنتِ بتروح أداء، أنتِ في عندك زي مسرحية أنتِ بتفوت فيها، أوكي، لمّا في دور أنتِ بتاخده بتتقمصه اللي هو اسمه محامي، واللغة script هذا اللي أنتِ عارفه بدك تحكي فيه. ولكن في إشي مبطن اللي هو ما بيظهر لا على القضاة ولا علي وأنت ظاهر أمام المحكمة. أقول لك إنه لما أنا أحكي مع قاضي أطلع عليه، تعرف عم أطلع لفوق أنا لأنه إحنا بنكون هيك وين فوق، وهو يحكي أي جملة بحكيها أنا بربطش إنه هو مستوطن، بكذب عليك. بس أنا بحاول على المحل يعني أمنع القاضي اللي حده يقتنع باللي عم بحكيه. بس هقول لك إنه أنا لا أعزو حديث قاضي لمين هو، إمم. بس شو واجبي؟ مش آجي إسا أرُد عليه زي ما كنت بارُد عليه إذا عم باحضر تلفزيون وسمعته عم بيحكي وأنا قاعدة مع أختي مع بنتي، أوكي؟ بارُد عليه بشكل اللي تعالَ أقول لك ليش أنت غلطان قانونيًا، إنه تعال إنه بارُد بهذا المحل. آمم هسّه وين السياسة بهذا الموضوع؟ هو عندك توجُّهات، أوكي؟ في اللي بيكون الليبرالي اللي عمليًا إحنا شو خطاب ليبرالي بحت، يعني هذا هو خطاب حقوق إنسان، ليبرالي بجردك من أمور كتيرة. وفي الخطاب اللي هو أكتر متزمت، محافظ، اللي بيحاول قدر الإمكان طبعًا بيعطي أكتر شرعية للجيش للإدعاءات الأمنية وما إلى ذلك، أقل للخطاب الحقوقي. فأنتِ عامةً بتوزّع القضاة
ما بتقسّمهن توجُّهات سياسية، توجُّهات اللي هي أكتر يعني بمدارسهم بالأسكولا قانونية، بتقول هذا توجُّهاته محافظة، هاد توجُّهاته ليبرالية، أوكي؟ بس هاي لكل شخص، لكن خُذ المحكمة كsystem كجهاز عام يعني، خاصة يعني بالسنين الأخيرة، مستحيل. يعني حتى لو بدك تعمل أمبيري، يعني أنت هسه بدك تعمل زي بحث، تاخُد القرارات وكذا، رح تستخدم يعني رح تشوف إنه بالأخير بالنتيجة قرار واحد أنصفنا 100% المحكمة العُليا. أنا عم باقول لك قرار واحد اللي قالوا يعني بشكل قاطع، اللي هو على فكرة بتعرف شو أنا بدي استخدام الفلسطينيين كدروع بشرية. هذا أكتر قرار اللي قالوا absolutely not. المحكمة قالت لأ، أوكي لأ. التعذيب قالوا لأ، ولكن هدم البيوت ولا مرة قالوا لأ، يعني بعدهم ما انقال لأ قاطع عليه طبعًا، هدم البيوت على إثر تنفيذ عملية. طبعًا اعتقالات إدارية مباحة، ما فيش تدخُّلات كمان كان في نادرة. إلغاء لمستوطنة آه، إيلون ألون إيلون موري، موري. ألون موري بس من وقتها لإسا شُفت شو والله المستوطنات اندثروا إن يعني بس لأ، بدي أستحضر كل شي، يعني كل شي بخطر لي. كمان وقت الجدار في أراضي كتيرة آآ بس هاي آآ إزاحة. تعال أقول لك ليش بس واحد، أوكي؟ الجدار ما قاموا الجدار، لم يُعلنوا عن عدم قانونيته كفكرة، ولا المحامين بيقدروا أصلًا يروحوا ضد الجدار كفكرة إنه أنا هذا لا ممنوع ما يكون حدا راح، موجود. ما يعني صح، نقاش قليل الجدار عليك. مش فكرة، بس في مجموعة من الناس في دير الغصون فرضان أو في باكو الشرقية، آه، يمكن في باكو الشرقية أو النزلة، راحوا وقدموا بشكل جماعي وترافعوا وتم إزاحة الجدار. ممتاز، طبعًا أول شو فترة قرارات بنعرفها 2000 منشّي، هذا قرار معروف هيك اسمه بالعبري، وبتسوريك، يعني هاي القرارات الأولى. آه. تم إزاحة الجدار اللي هو أمر يخدم على مستوى الأفراد ممتاز، ولكن أنت يا أحمد بتطلّع من فوق على الموضوع بتقول أوكي شو سويت يعني إنه أنا عم بازيح، ولكن أنا عم باقول لك أنا محامية، عندي ناس، هذا اللي إزاحة الإج ال ال الجدار في هاي الحالة أتاح لإلهن يروحوا على شغلهن ويرجعوا ويمارسوا حريتهن آه. كأفراد إنّن يعيشوا بظل احتلال، أوكي؟ هاي جوابي بيكون لإلك. ولكن كمان بس المحكمة أنا عم باحكيك على قرارات اللي هي قاطعة زي آمم ال الhuman shields هادول الدروع البشرية، ما كانش أعطيني حتى التعذيب أي إشي ما كان في قطعًا يعني بشكل قاطع، مما يفسر طبعًا استمرار الممارسات حتى بالhuman shields حتى بالدروع البشرية إحنا بنعرف إنه على الرغم من الحظر هذا موجود، ولكن أقل على الأقل من السابق. وهنا يعني على فكرة أنا باختلف معك إنه الجندي لمّا يروح بيكون عنده مغطى إنه أخد إذن. تذكّرت استحضرت ملاحظة قُلت لي إياها إنه هن حاسبين حسابكم لا لمّا أنا ما يحاربوا. أنا ما باحكي على مستوى فردي، بس باحكي مثلًا بنقاش غزة. هلأ إذا بتطلع تقارير حقوقية بتحكي هم محضرين إنه الضربة اللي ضربناها هادي كان في هدف موجود هون، وكان بده يعمل 1 2 3 وكان بشكل خطر ولابد من تحييده. فبصير النقاش تعرفي بوصل لمحل اللي هو نسبة، هل استخدمتم قوة تتناسب مع حجم الخطر، وهون فيش هلّأ حسابات لإلها. هلّأ شو مفكّر أحمد، أنا مفكّر يعني لمّا أروح أصلًا على محكمة عليا ليه باروح باقول لها انهي الحرب، هاي حرب إبادة. أنا باروح باقول لها أوكي فتحتوا حرب عندكم أنا ما باتدخّل، إعلان عن الحرب، ولكن أنا تعالوا نديرها، أوكي، أنا باساعدها إنها تُدار بشكل ألطف عشان الناس تُباد أقل. هاي الفكرة، عشان تفهموا إنه إحنا يعني أنتِ إذا بتقول لي أنتِ اسمعي أنتِ متواطئة، باقول لك إنه متأسفة يعني في محل معيّن بتقدر تقول لي، بس أنا باقول لك أهدافي للمدى الضيق، أنا ما عندي طموح أعمل ثورة سياسية بواسطة المحاكم. أنا عندي ناس عم بتعاني وعم باطالب ممارسة أمور بحق، ما عم باختلق. يعني أنا عندي في حق بدي إياتن يمارسوه. هاقول لك إني ساذجة، إني ما باضُر أحيانًا بغايات سياسية، طبعًا، أكيد وين إنه بتشعري حالِك أحيانًا متواطئة؟ بهاي اللحظات اللي أنت بتروح فيها نفرض خلال حرب إبادة، أوكي، أنت شايف إنه شعبك عم بينمحق قدّامك،
هاي الشعور الغضب إنه على الأقل أعمل إشي يفيده، وأفكّر إنه أنا إذا أنا طالبت بزيادة المعونات إدخال المعونات والإمدادات وما إلى ذلك لغزّة بواسطة المحكمة، فأنا عم باساعده، أنا عم باعمل اللي علي، يعني عم بفوّت لكم أكل. أنا وياك بنتفق إنه طبعًا لازم إدخال كميات هائلة وطائلة، ولازم إسرائيل كمان تتحمّل عبء، أوكي، ولكن المطالبة بمحكمة إسرائيلية اللي هي خلال سنة كاملة بس ساهمت بأمور كتيرة، يعني كتبت كمان عنها بقى زي إخفاء قسري وما إلى ذلك للفلسطينيين، أنا أطالبها وضمن مطالبتي لإلها ما أحكي إنه عم نحكي على حرب إبادة، إنه الحرب إنه أنا بطلب منِّك إسا تؤمري بإيقاف الحرب، لأ، أنا الدرجة اللي بافوت فيها عندها في حرب ديروها وفقًا لقوانين الحرب. طَب مين قالكم شو قوانين الحرب؟ ما الناس عم بتقول لِك شو فايتني، شو عم شو فايدني قوانين اللي عم تحكي فيها والمعايير، وبتعرف شو جنوب أفريقيا وأوامر الاعتقال، لمّا أنا ابني عم بيموت بالسقعة قاعد، يعني إيش وأنا يعني أنا هذا فأنتِ بتشعر إنه أنتِ بتعزّي حالك، بتعزّي حالك مع إنه طيب بس أنا بدي أفوّت حرامات، يعني حتى لو عن طريق هذا الجسم، بس أنا ما باشعر يعني جيفارا أطلع وكأنه أنا جان دارك، لأ، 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 أصلًا المحامي هيك إحنا بساطة، أوكي، بس وين الإشي الخطير، إنه مين قال لِك، مين قال لِك أنتِ تروحي على المحكمة؟ مؤسسات، مين قالكم إحنا مين مين عم تحكوا؟ مين مفوّتكم؟ المبادئ اللي أنتم بتآمنوا فيها أم الموكِّل؟ مين الموكِّل عندكم؟ هاي أسئلة لازم نبلش نسألها إحنا، أوكي؟ هل موكِّل كقضية؟ هل يعني أنا لمّا ألجأ للمحكمة الإسرائيلية اليوم، أنا ممكن عم باضعف القضية الكبيرة الموجودة في محكمة هاج، قضية جنوب أفريقيا. فييجوا الفلسطينية بيقولوا لي: يا جماعة أنتم أهل الداخل أنتم نزبطنا وياكم منيحة وبتحبوا أكتر من اللازم المحكمة، بس مين قالكم إنه إحنا بدنا؟ مين فوّتكم؟ هسا إحنا بنقول لِن وكأنه يعني هذا نقاش دائر، أوكي، وأنا حسب رأيي لازم نعيد عشاني كمان، أنا كمان بدي أسمع، أشوف، ال في إشي خطر بمهنتنا أحمد، اللي أنتِ بتفكّر حالك فاهم الأزمة وقادر تحكي، وهاي القوة الdrive إنه أنا رايحة أحارب، وأنتِ بتاخُد من الشخص ألمه، زي اللي أنتِ بتحسّس إنه أنا لسّه ماخد عنّك كل شي، و وزي بتعطيه إحساس إنه أنتِ لسّه بتقدرش تقرّر لحالك، أنا هون باقرّر عنّك عشان أنا القوة، أنا الثبات، أنا القانون، أنا بافهم شو عم باعمل، وفي إحنا بننجرف، بس لأ يا عمي، بالآخر في موكِّل، وأنا بانساش لحظات صغيرة اللي أنا نجاحي كان جاي فقط من تعنُّت لموكِّل على أمر معيّن، اللي أنا كنت مفكرة إنه لأ، يعني أقول له: "لأ مش وقت مناسب نطلع محكمة." يقول لي: "أنا بدي أطلع وهذا هو الوقت المناسب." باتقبّل القرار، هذا اللي عندي أنا، وأنا أكون مختلفة معه، ولكن بالأخير هذا شأنه ورأيه، وتتفاجأ بهاي اللحظات، يعني بتعرف شو؟ خلال الحرب أنا مثّلت، إذا بتذكر دكتورة الفنانة دلال أبو أمنة، إمم. أوكي، دلال أبو أمنة لمّا كان في مظاهرات ضد بيتها من فاشيين عنصريين، أنا أقول لها: دلال تعالي نروح على المحكمة، إنه يعني خلص، أوكي، وهي لأ، هي كانت بمحل بتقول لي تطلّع على الصورة الكبيرة، بتقول لي إنه الوضع، أنا المشهد اللي هي شايفته بغزة بكتير أكبر من زمرة أو خلقة 20 30 فاشي تحت بيتها اللي هو مع كل الإزعاج والملاحقة، وكانت تقول لي بهاي الحالة لأ، مع إنه قانونيًا أنا كنت باقدر أروح محكمة أحمد وأحصّل، عن جد أحصّل قرار، لإنه أنا عارفة شو الصيغة القانونية هناك، بس إنه أعطيني بس أروح. فكانت هي بموقف إنه لأ، أوكي، وهي يعني بقرارها إنه مش رح ألجأ للمحكمة الإسرائيلية، المحكمة بتقول لي مدّدت اعتقالي وأنا أصلًا مش رح تعطيني حماية، و2 المشهد العام في غزة، وهذا كان موقف رائع، اليوم أنا باتطلّع عليه لمّا أطلّع هيك بأثر تراجعي، هذا كان موقف يعني رائع لدلال، كموكِّلة عم باحكيك، إنه بالفعل ليه أنا كنت هالقد متوقعة وإيجابية والله ومتفائلة، إنه لمّا محكمة عم بتمدّد ومدّدت اعتقالها
وهيئة إنه ليه كيف system. كيف ممكن تتوقعي إنه تحصلي على إشي أو تنصفها آه بمكان تاني، بس كمان وsystem. بذات السياق بالحرب كان في الأكاديمية اللي تم فصلها من الجامعة العبرية، غاب عن بروفيسور نادرة شلهوب كوفركيان. نادرة شلهوب كمان انشغل عكس شو أنتِ بتحكي بقصة دلال، صح؟ بموضوعها كان أمرين: ما كان في لجوء للمحكمة مباشر في إشي معين بأمرها، كان رد فعل، اعتقلت، فأنت بدك تدافع عنها، تترافع عنها عشان تطلق سراحها. مش بهذا الإطلاق السراح، باحكي بإعادتها للجامعة. إعادتها للجامعة كانت بأول إبعادها كان أو تجميد عملها كان نتيجة إنها هي وقعت بالبدايات، أوكي، قبل اعتقالها كانت موقعة على عريضة بالبدايات وقالت إنه في جرائم حرب في غزة. قاموا عليها كل المحاضرين اللي يشمل أكثر محاضرين ليبراليين بالجامعة العبرية، أوكي. فصار عليها تهديد على حياتها وما إلى ذلك، وطالبوها، مش أبعدوها، طالبوها، نصحوها إنها تستقيل، أوكي، نصحوها تستقيل. فيما بعد كان في تطورات اللي أدت ل شاركت بمنصة ببودكاست واللي حكت أمور معينة اللي على أثرها أعادوا كمان مرة التحريض واعتقلوها على أثر هذا التحريض، وجرّت بالأخير اللي هي استقالت، هُني ما أقلوها بالآخر. آخر إشي بالعكس، هي إمم. طلعت قالت لن مدامكم، لأنه عرّفوا عن نفسهن إنه الجامعة العبرية هي جامعة صهيونية و. أنا باشتغل في جامعة حيفا، أوكي، بتعريفها ولا مرّة شُفت بأي محل إحنا جامعة صهيونية، حتى لو ممارسةً أنت بتعرف طابعها وناسها، ولكن بالتعريف الأساسي مؤسسة أكاديمية ولا مرّة صادفنا هاي الدرجات من التعريفات. يعني شو تعريف أنا مؤسسة صهيونية؟ فهي قالت إنه لأ، ولكن أيضًا على فكرة هي طلعت يعني منتصرة. بروفيسور نادرة شلهوف كوبركيان من هاي المعركة بس منتصرة بالجزئية أمام الأكاديمية الإسرائيلية، لأنه أولًا ما استطاعوا إقالتها، كان محض إرادتها، وعندها طبعًا وظائف يعني بتقدر بدول تانية أحسن من الجامعة العبرية. هي أصلًا يعني عن جد كل أبحاثها وخدمت بالأساس صبايا ونساء من القدس الشرقية وكانت ولازم يعني الجامعة أصلا تشكرها على المشاريع والأبحاث اللي عملتها، اللي هي أيضا كانت تجيب مصاري. شو يعني هي الأبحاث ما حدا محملها جميلة يعني حتى على معاشها اللي بتاخده، لأنه هاي نتيجة لأبحاثها وعملها الميداني. بس كان يعني كان مشهد من أشنع أقبح المشاهد عن جد لما تعرف صديق امرأة بالنسبة لك مثال تشوفها من وراء القضبان على أمر على رأي أشركته لأنه شوهوا سمعتها وفقط، مش لأنه هو غير قانوني يعني شو حكت. فكان واحدة من المشاهد الصعبة اللي هيك شفناها خلال فترة، بس طب بيفرق عن دلال. أوكي، إذا بدي آخُد موقف دلال وأنتِ بتتعاطي م. إلِك سنين مع الجمهور الفلسطيني بكل المناطق، هذا الموقف الواضح جدًا من المحكمة يعني هو الاستثناء إمم. طبعًا. بالمواقف العامة من المحاكم الإسرائيلية؟ صح. طبعًا استنى أصلًا كل حدا بيلجأ لي هو بيلجأ لي على أساس بدنا نروح محكمة ورأي قانوني وكيف نقدر. بس أنتِ بتعرفي إن آآ اللي ما بيلجأوا لِك، يعني اللي ما بدهم أو عندهم موقف أو حتى لمّا بييجوا بفاضلوا أو بتجنّبوا؟ الوحيد اللي موقف واضح بعدم اللجوء لأي نوع من التقاضي بالمحاكم الإسرائيلية هو أبو القسام الأسير مروان المرغوطي. هذا الوحيد اللي أنا صادفته بجيل كتير مبكر يعني أول مراحلي، اللي كان الموقف القانوني اللي كتبناه وقتها للمحكمة لما حاكموا: أنا لا أعترف بكم، أوكي، بشرعيتكم. ليه؟ لأنه كان وقتها يعني كتبناه بناء على تسويغات قانونية، جزء منها أيضا الحق بمقاومة الاحتلال قانونيا. وهو حكى إنه أنا يا عمي بتحكمش بمحاكم إسرائيلية أصلا، لأنه هو حاكموه في تل أبيب، جابوه على تل أبيب دي حاكمه. وقال إنه أنا عملي هو ضمن مقاومة الاحتلال وما إلى ذلك، وكأنه من هذا الباب ورفض. وصلت قضيته المحكمة العليا أحمد، اللي مكتب المرافعة العامة، لأنه مجبور فيش ما ينفعش معتقل بهيك قضايا ما يتم تعيين محامي لإله. فالمحكمة العليا وقتها ترجوها إنه مكتب المرافعة العامة يا عمي ما بدوش إيانا، ما بدوش محامي.
على النظام البرغوثي. لا بالآخر شو صار؟ محاكمة صورية، محامية الدفاع اللي من كانت قاعدة ساكتة ما تترافع وهو ساكت والمحكمة تدور. هذا الموقف الوحيد اللي أنا بتذكره تاريخيا لإلي، ما بدي أظلم أي حدا، ولكن اللي كان واضح منهجي من البداية للآخر. حتى اليوم بقضاياه داخل السجون داخل ولا يتقاضى، أوكي، لا يلجأ للمحاكم. سمعت مؤخرا محاميه لجأ ولكن مش باسمه عشان لأمر، إنما أفيكتور فيلدمان عشان يزوروا، يعني أمر اللي هو لازم يكون باسم مروان البرغوثي، ولكن المطلب إنه المحامي يزوره. أوكي، فالمحامي اللي عم بيطلب باسمه عشان إنه يقدر يفوت يزوره، ولكن لم يتم يعني اللجوء. غير عدا عن ذلك ما سمعت ولا مرة. كان في قضايا بالسابق أحمد اللي أسرى طالبوا بالاعتراف فيهن كأسر حرب وعدم محاكمتهن كفكرة من التعريف، ولكن ليس من باب عدم الاعتراف بالمنظومة نفسها. لا، الأغلب الإشي تعرف شو السيء؟ إنه الواحد أول ما يجي عليه مصيبة أول إشي صار يفكر بس محاكم، كيف يروح محكمة، آه. ومش يفكر بطريقة تانية يواجهها. وهنا العمل السياسي، ليش العمل السياسي ممكن يكون يضعف؟ أوكي، أو تعال نقول هيك، وأنت بتقدر تثبت إنه عملك السياسي ضعيف لما المحامي بارز أكتر من القائد السياسي. لما أنا بعمل بودكاستات وبطلع وبحكي أكتر من متأسفة نفرة نواب أو قائد، في هون إشي غلط، يعني في إشي اللي هو مش ظابط. أوكي، أو لما الناس تفكر إنه مجرد عبير أخذت قضية تعال نقول شيخ جراح للمحكمة، إحنا بنقدر نقعد هسه ساكتين بدنا نستنى المحكمة. أنا وين عملتها هاي الغلطة؟ أوكي، المحامي بيعترف بغلطاته، هاي وين بدك تلاقيها يا أحمد؟ عملتها بالسابق أحمد وقت إضرابات عن الطعام، الأسرى عن الطعام، اللي كان عندك إضراب جماعي جاي مهيب، كان 2004 كان إضراب جماعي اللي صار لنا فترة ما شفناه في السجون، وفجأة رشحت معلومات إنه يا عمي صادروا الأملاح من الأسرى، ماشي، وكان الإضراب ماشي حاله. فوقتها أنا سمعت إنه صادروا الأملاح، يعني إنه في احتمال يستشهدوا وكذا صحتهن، ورحنا وجبنا تقرير صحي طبي من طبيب إنه لأ ممنوع تصادروا الأملاح من الأسرى المضربين عن الطعام. أنا ما رُحت أقول لهن إنه يعني يكسروا الإضراب أم لأ، أنا من ناحيتي ما خصنيش بالأسرى بدّن يضربوا، لأ أنا عندي حياة الأسرى أهم إشي. طيب هيك ركّزت عشان كمان أكون مُخلصة للأسير إنه أنا ما بدي أتدخّل بقضيتك إنّك أنت تضرب عن الطعام، أنت استمر بنضالك، بس أنا خلّي عندي الإمكانية يكون في هيك استدامة، ديمومة لحياتك. لمّا رُحت على المحكمة أخفقت، كان فشل ذريع، يعني كان رفض للالتماس. ليه؟ لأنه قبلوا ادعاء السجن إنه الأطباء عم بيفحصوا كل أسير مضرب عن الطعام وبيعطوه اللازم. أوكي، فالمحكمة اطمنت قالت ملح مش ملح مش هذا المهم، المهم إنه في علاج طبي، أنت همك حياة الأسرة، الأسرة تمام لأنه في علاج. إيش صار بعدين؟ لما إحنا طلعنا من المحكمة كل الأخبار يعني آن هذا الموضوع تصدر كل القنوات والأخبار بشكل يعني إنه شغلة ملح لأسرة يعني إيش، ولكن ما هي كانت معركة، كانت المعركة وقتها إنه عندك إشي سياسي هون مش إضراب أسرة. أوكي، عندك إضراب أسرة اللي موقف دولة على إجريها، المؤسسات، وزير الأمن الداخلي وقتها كان اكتسب، وزير الصحة، الكل ما كان في تأهب. والفشل، هذا الفشل بالمحكمة العليا واحدة من التخوّفات إنه يأثّر على همّة الشباب يستمرّوا في إضرابهن، وأثّر. بعد بيومين فسخ الإضراب، وأنا بافكّر إنه كان في إشي اللي انعمل، أوكي، أنا شخصي أو الفكرة اللي أفقد الأسرى من عزيمتن. وهاي إسا مش حصرة يعني هذا إشي معروف إنه أحيانًا الفشل بالمحكمة، أوكي، بيخلّيك تتراجع، يعني وكأنه تعيد النظر بمدى إيمانك بحقّك، إنه لأ يا عمي، إنه لأ، إنه أنتم نضالك السياسي صحيح أنا ترجمته قانونيًا ورُحت فيه للمحكمة، وإذا المحكمة ما قبلت، وهون الجهة السياسية طبعًا، هون الإشي المُسيّس، مش معناته إنه أنتِ فقدت
حقك إنك أنت تآمن إنه أنا على حق. أنا اليوم بقدرش أروح على المحكمة العليا أمارس حق العودة أرجع أنا على صفوري، أنا ما أقدرش أسكن بصفوري، أنا بنت عكا صفوري بشوفه وأنا رايحة على الناصري كل مرة على المحكمة على شمالي ما أقدرش أسكن فيها. أوكي صعب كتير ألجأ للمحكمة. أنا فقدت انتمائي لصفوري، يوم النكبة يوم العودة برفع لفتة صفوري، طبعا رح أرفع، أنا حقي أرجع على صفوري ورح أضل آمن فيه مش بواسطة المحكمة. يوما ما بعرفش كيف رح كمان أنا أنال حقي إني أرجع أبني بيت كمان في صفوري. هذا حقي إني أنا أؤمن بهذا الشيء وممنوع. وإلا أحمد بقول لك طيب ما هي المحكمة رفضت الالتماسات بإقريص وبرعام إمم. وما في أي أمل ترجعوا أنتوا أهل الداخل لمناطقكم، فخلص صفوري ومش صفوري كل مرة يوم النكبة بتقعدوا تعملوا لي مسيرة لا يعني لا، أنا ممنوع أصلا هيك أحكي وممنوع أربي أجيالي. ولكن هذا واحدة من المخاطر اللي ممكن محكمة فشل بمحكمة يؤدي لإلها. بدي أكمّل معِك على قضية إقرِث. هي من مكان رفضت عودة الأهالي، بس من مكان تاني كمان خلّت الكنيسة أو صار في إشي نقاش على موضوع الكنيسة. بتعرفي هي لإنه يعني كل قضية بتذكريها بتطلّع فيها وجهين، كل واحد بينفع كيف يقدّمها على فكرة، إنه ها تعرف يعني أنا فاهمة وجهك، صرت عارفة إنه وجهي كمان بتدوّر دايمًا، تعرف هدول يا الله بده اسمها إسا بده آمم، طبعًا ممكن النظر لكل موضوع آآ، خوض المعركة أنا آسف، أنا ما القانونية. بدي أفكسها، بس عن جد لا مش النقاش هو تتأسف هيك. معنا بس هو عن جد لا النقاش هيك، يعني باقصد طبعًا أي قضية ممكن نحكي عنها في مجموعتين من الناس. في مجموعة من الناس بتقول لك إحنا ما لجأنا ولجأنا، تقدمنا وما تقدمنا. ولسه في الإشي التاني اللي لما وصلنا عند المحكمة العليا وما كانت بدها ترفض رجعنا، أو لأ كمل للآخر وغامر. ففي دايمًا في وجهتين نظر حادات يعني صح بالبُعد. هيك. في وجهتين نظر حادات اللي لا ألجأ وألجأ، ولكن كمان لمّا تلجأ هناك كمان في تباين. يعني بقرارات اللي تؤخذ خلال القضية. أوكي انتبه. يعني لا ألجأ لا ألجأ بعرف أنا قليل ما عم بصادفها بقضية إقرة وبرعين طبعا زي إسا كمان أصوت ما أصوت. أوكي شرعية التمثيل الهاي في الأغلبية مع التصويت، الأقلية ضد التصويت المبدئي الأيديولوجي. مش عم بحكيك إنه اليوم بديش وكسر وبديش أطلع وهدول بيستاهلوش. أيديولوجي كفكرة. هذا أهل الداخل اللي بقول لك إنه لا أغلبهم أيديولوجي بيضحك عليك. لا بصوتوا في نواب وفي هيك وفي أهمية وما إلى ذلك. اللجوء للمحاكم أنا ما بشوف حركة أنتاي تروحي على محكمة فيش هيك إشي. المحاكم جزء ليش؟ المحاكم هي كمان طلع أنت موجود في محل اللي المحاكم تحل لك مشكلتك على مستوى كمان أفراد نزاعات. ما أنت عامل تعرف شو أنت ابن رام الله عملت حادث طرق لا سمح الله بمنطقة معينة تأمين مش تأمين بده يعترفوا لك بديش يعترفوا لك على هذا المستوى فما بتقدر تقاطع محكمة كفكرة وتتنازل عن حقوقك. البعد الأخطر هو القضايا الكبيرة اللي هي نتيجتها اللي بالفعل ممكن يكون فيها إسقاطات اللي هي سيئة خطاب المحكمة السردية اللي طب إسا هاي كلمة معلش خلّينا نروح على إقرِث. آه نزليها على يعني إقرِث، نزلي النقاش هذا على إقرِث. طلع النقاش أنا يعني ما خضت المعركة ولكن أنا قرأت القرار آنذاك وهيك وما كنت جزء يعني من الأطراف بس عم بحكيك عامة هيك كثقافة عامة. آم، مع برعم وإقرت النقد هو إنه صياغة قضية عودة اللاجئين إلى بيوتهم القرى المهجرة كان بناء على الاستثنائية. إنه إحنا مش زي صفوري، إحنا مش زي أنا عارف تعرف قرى تاني، إحنا قضيتنا مختلفة. أوكي بس قانونيا أنت ممكن دايما تشتغل على الحالة الاستثنائية عشان تقدر تحصل تقول بس هذا مش زي الكل هذا استثنائي. هذا هون في جزئية تانية سياسيًا إنه ليه بالله شو الاستثنائي مش استثنائي ليه قضيته غير سياسيًا. مين قال قضية قرع إقرة وبرعم تختلف عن قضيتي من ناحية حق ممارسة حق العودة للاجئين اللي يعني الداخل ليه يتم إيش شو خاص الانتماء الطائفي
إنه شو إيش، إنه كان في صفقات من ورا ضهرنا يعني عم تنعمل وساعتها إيش. ولكن كمان مرّة عم باحكيك إسا أنا وكأني عم بازاود بس باقول لك الفرق ما بين أحمد لبين عبير. عبير كمحامية بتقول لن اسمعوا هون أنا شايفة في إشي تاني، في بُعد خاص، تعالوا نجرّب، في التزام، في وعد، انوعدتوا، تعالوا. بييجوا بيقولوا لك أهل اللاد آه، كمان إحنا ليلة ما عملوا مجزرة بالكنيسة في اللاد وتم تجميعنا وطلعونا وقالوا لنا تاني يوم اطلعوا من البيوت. إحنا موعودين نرجع، ولكن لما رجعنا لقينا البيوت مسكونة. هدول كمان موعودين على فكرة. وعلى فكرة كل الفلسطينيين بعد شو يعني عم نحكي، كل الفلسطيني ما مين كان عارف إنه رايح مش رح يرجع يعني، فكان في وعد. فأنت بتقول إنه هون وكأنه إسا إذا أنا بدي أقرأ عن لاجئين داخل الفلسطينيين في الداخل وقضية اللجوء بالداخل، قضية المهجرين، التهجير بالداخل، وكأنه بصفي بس اقرأ وبرعن. أوكي، ببين بسجلات وهيك كأنه هي هذا هو الموضوع اللي عليه يعني أثير الموضوع، وكأنه باقي المواضيع ما كان فيها وعود. من هناك بتيجي أنت بتصير تقول إنه سياسيا لما تنتقد الموضوع من هذا المحل. قانونيًا باعرف واحد عنده مُستند قانوني يخلّيه يشتغل على الموضوع ما يشتغلش، يعني كمان بتقول له طَب ما عندك مجال روح، فهمت؟ فهون التباين بيجي. طب وبس إيش أخفقوا بالآخر، كان إخفاق يعني شي يعني تعال نروح لتفصيلة أصغر. أنا باحب الأمثلة الصغيرة أحيانًا عشان نفهم وأحسن. النظام كلّه كيف بيشتغل. إذا بدي آخُد قضية منع السفر واللي هي اليوم ترند بالضفة تحديدًا يعني، والناس بدها تلجأ للمحكمة. يعني لازم أنت بتعمل إجراءات، تروح على مؤسسة أو جمعية اللي بترفع لك، بعدين إذا ارتفض بتكمّل أنت بإجراء المحكمة أو الإجراء بيتم الأول. ممكن تشرحي لنا هون كيف الإشي السياسي والعسكري داخل النظام القضائي بيشتغل؟ أوكي، حدًا منع، ماشي، أول إشي أنت بتلجأ وبتطلب رفع المنع داخليًا أمام سلطات الجيش، الاحتلال. تم رفض هذا الموضوع، أنت تلجأ للمحكمة العُليا ضد الرفض، تمام؟ أنت لمّا بدك تلجأ بالالتماس بتقول حقه حتى ضمن منظومة احتلال. هُني بييجوا يقولوا إنه إحنا بيطلع لنا أصلًا هو ممنوع، يعني منعه إنه يسافر هذا بتعريف الضمني للحالة العسكرية، للحالة القانونية العسكرية اللي هو موجود فيها، لأنه هو موجود بمنطقة عسكرية مُعرّفة. أوكي، احتلال، سيطرة عسكرية. فأنت بتروح بتدوّر بتيجي وبتقول ولكن بحالته هون أحمد صحفي إنه هو بده يطلع خارج البلاد مش بس لإنه يمارس حريته يشم الهوا بإسطنبول وأنقرة وبعرفش وين، وإنما لإنه عمله هناك وعنده تعاقد وعنده هيك وهناك هو بيقدر يتطوّر وما إلى ذلك. تمامًا، كمان أنا هون بابرزك إنه أنتِ خاص، أنتِ مش زي الباقيين. فيش إمكانية آجي هاقول لكل فلسطيني الحق في مغادرة البلاد والدخول إليها، كما باقدر زي ما باقدر أقول على المواطن. أوكي، أنا مواطني هون بيسترجوش يعني بيضايقوني بالمطار، بس بيسترجوا حدا يمنعني أسافر. شو تمنعني؟ فيش عندك أي سبب تمنعني. معي الفلسطينية من البداية، من البداية الفرضين وأنت ما عندك حق تسافر، فاهم؟ عشان تعرف. فإحنا فنروح نقول إنه أوكي ما عنده حق دستوري عام، إحنا ما بنعترف طبعًا بس هو هيك قانونيًا. لكن أنا باجي رأسًا باوجّه إنه هذا الشخص كل وقت كان يسافر وإسا منعتوه. السبب يجب أن يكون مُبرر بشكل كافي، يعني لازم يكون في هالقد حجة لإنه هاي تقييد على حريته وعلى عمله وما إلى ذلك وعلى إمكانيته يتطوّر، يتعلّم في ظل ظروفه. أوكي، هاي عامةً. بعدين وصلنا المحكمة، في عندك مواد سرية، المحكمة بدها تطلّع عليها إذا هن رافضين. فبالمحكمة أكتر من سيناريو أول المحكمة تقول لك اطلعت على المادة السرية أنا إنه قرارهن مبرر، وهذا طبعًا 99% من الحالات لمّا يشوفوا مادة سرية. شو رأيك تسحب الالتماس، أوكي، تتراجع عن مطلبك وارجع لنا كمان سنة. أوكي، ارجع كمان، إحنا ما بنوعدك إشي، لكن هاي اللي ارجع لنا. فأنا باصير زي محامية أقول له اسمع اقبل يعني إنه ممكن لأني أنا عارفة
إنه ممكن أستخدم هاي المسرحية اللي صارت إسا للكمان سنة، مش رح أحصل له إشي إسا، بس أهم إشي عندي إيش؟ بديش قرار. إذا أنا أخدت قرار مفصل من المحكمة اللي يحكي هذا الشخص ممنوع يطلع عشان مواد السرية بتقول إنه خطر، أنا ضربت حالي لكمان سنتين 3 لقدام، بيمسكوها القرار بيلوحوا فيه كل الوقت، يعني رح هيك يصير. فأنت بتصير هون إسا مرات الشخص بيقول لي أنا بطلع لي وأنا رافض ويكتبوا شو بدهن، تمام؟ هذا حقه، بس واجبي هاقول له اسمع بس إسا أنت إحنا هون أنت متعصبن وتعالوا نروق، كمان يومين بنبلغ المحكمة موقفنا. هون أنت كمحامي بتحاول قدر الإمكان ما تسيء لإله، مع إنه رغبته إنه أنا بعرف حالي مش عامل إشي يكتبوا شي بدين، بس ما أنا بالآخر يا زلمة أنت بدك تروح كمان سنة ممكن تندم على هاي ردة الفعل، أوكي، اللي هي مش إشي أيديولوجي، ما أنت جاي وجاي على المحكمة، ما في هون إشي أيديولوجي اللي أنا عم بضايقه إنه يمارسه. في قرار جاي أكتر من هيك اندفاعية وغضب، اللي أنا بحاول أمسكه فيه لأني أنا بفكر لقدام، بقول له حلمك علينا، تعال نتصرف بشكل حكيم لحتى نستثمر لقدام. وأقول لك أحمد كتير حالات بالآخر أول مرة أخفقنا، بعدين حاولنا بنينا عملنا استنينا شوي بالآخر يعني نجحت، بعد عناء بعد تعب، بس على الأقل يعني بتحصل لما تحصل نتيجة. وهذا اللي رح أزعلك إسا بهاي الملاحظة. تفضلي لما أنت زعليني. تنجح لما أنت تنجح هاي نجاحاتك الصغيرة هي اللي هي تعمل عندك الدافع، motivation يعني المحفز إنك تضلك تشتغل. أوكي، فأنت يمكن 90% من قضاياك تكون خسرانة، مش حفل قرار، مش حفل النتيجة وأنت متضايق، بس بيجيك مرة بالسنة هيك 3 4 قرارات تطلع تقول واو إيه يعني اللي عم بعمله عم بجيب شوية نتيجة، فيلا فهذا زي بيعبيك هيك زي إمم. كمان مرة يلا وقود نضلنا نشتغل. وطبعا الناس بتتأمل، فمش بالصدفة ذكرت أنت مثال فلان العلان لجأ وياه وأخذ 6 أشهر وليه هذا أخذ أقل. الناس بتطلع وبتصير تتأمل إذا فلان أعطوه 6 أشهر معناته أوكي في إمكانية كمان ابني. فهذا الأمل، يعني أنا إذا في حدا كان يعطيني أمل بحياتي الشخصية هو السجين، أفوت لعنده مع كل ظروفه الأسير، مع كل بضل عنده نفس إنه هيك بحسسك إنه لأ يعني في بعد إيش نعمل في. وحقيقي منهن يعني أطلع من السجن شعور مش يأساني أكتر من إنه أنا يسعدني إني أكون الأداة الوسيلة إني أقدر أحقق لك هذا الإشي، بس القوة جاي منه بس ما هو يعني. كمان عبير مع الوقت الناس صارت تشعر إنها بسجن كبير. يعني هلأ إذا أنتِ بغير وعي والّا بوعي، يعني سلوكيات الناس باتجاه الذهاب للمحاكم الإسرائيلية بالكم هاد، بالشكل اللي بنحكي عنه قاعدين من أول الحوار، هو كمان إذا أنت استخدمتِ أنت مش بالسجن، لأ هو بسجن كمان بمكان تاني. وباعتقد كمان إنه جزء من تبريرات الناس لحالها هون خارج سياق المقاطعة والّا اللجوء والّا غيره، إنه أنا عم باتعامل مع السجّان بشكل أساسي بشكل مباشر بعيدًا عن الوساطات وغيرها. بتعرفي يمكن في مستوى من النقاش لمنع سفر من طالب موجود في بير زيت والّا صحفي موجود في رام الله، بيختلف عن عامل بيشتغل في الداخل بطول كرم، اللي هو على احتكاك مباشر بكل تفاصيل حياته مع إسرائيل، مع أنظمتها، مع أفرادها، مع مؤسساتها، مع كل شيء. فهو واصل لمحل إنه عم بتعاطى بشكل مباشر وعارف كيف بتعاطى. آه الإشي بعتقد هون كتير بفرق مع السنين الأخيرة كمان. إذا بنحكي على زيادة اللجوء أو الحس اللي بنحكي عنه هاد صار أقل، على مستوى المقاطعة أو التمايز خلّيني أحكي، أو تروح على المحكمة وأنت مدرك إنك رايح على مكان مش رح ينصفك، قل لإنه عم بنكون جزء من احتكاك مع النظام الإسرائيلي الأمني والسياسي بشكل مباشر كأفراد، مش ولا أحزاب ولا سُلطة ولا غيرها. أحمد أنا موافقة معك، بس لما نروح على المحكمة مش بالضبط أنا رايحة وأنا عارفة مش رح ينصفني، لما في عندي زيرو يعني واضح إنه الموضوع محسوم، إحنا بنحكي إنه حرام تروح على المحكمة، أوكي، من هذا المحل استنى. لكن جزء من الموضوع للشخص أنا باروح على المحكمة لأني بآمن عن جد إنه أولًا إنه هو عنده الحق، وأنا واجبي أروح على المحكمة كمان أقول إنه أنا جاي هون مش استجداء، ما عم بترجي حدا فيكم، أنا هذا صاحب حق، وهذا الحق أنتم عندكم منصوص
بسجلاتكم، وأنا باطالب فيه لإنه بيطلع له مش لإنه حالة استثنائية تقصدي ومش الحق لإنه بالحركة رأفةً. اللي هو على حق بال رفع منع بهاي السفر. الحالة هسه طب بهاي نحكي على الحالة هدم البيوت في القدس. هدم البيوت بالقدس، هون عندك قضية تخطيط وبناء، وعندك قضايا كمان قصص طبعًا، كل ما يتعلق بالوصي على أملاك اللاجئين، عندك كتير أشياء قانونية اللي هي صعب تتجاوزها. ولكن شو بتتوقع؟ يعني أنا بدي أسألك وين المأخذ؟ إنه جايين يهدموا بيت لشخص مقدسي، إني ما أروح محكمة أواجه البلدوزر بس لأ ما بالمظاهرة؟ بعرف، بس مثلًا هذا المسار ما مش حقق ب نجاحات. طبعًا مش بس شو هدم البيوت عامةً ما حقق نجاحات. هل معناته إني طب ليش أنا ما بنلجأ؟ ألجأ؟ ليش آه. بنلجأ؟ لأنه لمّا واحد ييجي عليه أمر والمصيبة تنزل عليه مرّة واحدة، أول إشي بده يوقّفها عشان يقدر يتنفّس ويفكّر ويشوف. المحكمة هي كمان وسيلة للمماطلة. أنتِ مرّات لمّا تبني بيت غير انسى القدس لأنه عندها وضع خاص قانوني، حتى عندنا بالشمال أو بيبنوا بشكل غير قانوني، كونوا عارفين. مفاجئ ما أخدتش تصريح تبني وعم تبني، فهو لا حول ولا وكذا بس المحكمة أولًا بتجبرك إنك أنت تفوت بهذا الprocess لما هو موجودة، بتفوت وبتتعاطى، وقد في إمكانية كمان بشكل أثر تراجعي يعطوك بسبب وجود محكمة وإجراءات ووساطة. عندك وسيط إسا بده يحل مشكلتك مع هاي المؤسسة بقصص التصريح وما إلى ذلك، إذن البناء. فلأ ممكن إنه هاي المساحة تخلق لك محل لمماطلة، كسب وقت، آآ إنك تلاقي حل عيني جزئي مش عام، مش راح يلاقوا حل عام، أوكي، بس تكتيك. شو عم باقول لك، بدي أكشف تكتيك أسرارنا بس عشان أصلًا. نكسب وقت لحد ما. أحيانًا طلّع مسافة رياضتا، أوكي، تذكّر مسافة رياضتا وقرار آه. المحكمة العُليا اللي هو 20 سنة، اللي كان 20 سنة وبالآخر واحد من أسوأ القرارات اللي طلعت بالمحكمة العُليا اللي عن جد يعني كان، اللي هو قبل 3 سنين يعني 2022 طلع القرار. ولكن أنتِ بتعرف تحكي عن إشي اللي بلش عددهن ما كان هذا العدد. وهذا موضوع لازم نحكي عنه، اللي وكان 20 سنة محاكم وكذا وهيك، بس أجيال ورا أجيال ربيت وتم تأجيل هذا الموضوع إلى أن أتى القرار. تمام؟ إسا أنا وياك بدنا نشوف هاي ال20 سنة خدمت مين، ما خدمتش مين. ممكن شخص يقول لك هناك إنه أنا لولا لجوئي للمحكمة بهديك اللحظة كان وضعي أسوأ من اليوم لمّا هجّروني. ممكن يقول لك إنه اللجوء للمحكمة وقتها وال20 سنة أعطتني مساحة ألاقي محل تاني، أدوّر على بديل، أفكّر. هذا جائز. ممكن حدا يقول لك لإيش ما طلتوا فينا 20 سنة؟ كان على محل شردتونا هدمتوا لنا بيوتنا وقتها ولقينا حلول وكنا مستوطنين بشي قرية تانية إسا بدال ما ربينا أولادنا بهذا ما بعرف. فعندك دايماً الحالتين، يعني طب عندك. أنا عم بلمس كمان بلمس من حكيك إنه دايمًا بتذكري الإشي بشكل فردي، يعني مثلًا بنقاش إنه أنا إمم. الحدا اللي إجا له قرار هدم البيت عم بخليه يكسب وقت، القرار بمنع السفر هو فعليًا صح. كذا. طب أنا قضيتي هي مش قضية يعني أفراد اللي يعني بالآخر ضمن نقاش هدم البيوت في القدس بنحكى على قضية اللجوء إلى المحاكم. ولما بيطلع خبر فعليا بيطلع صاحب البيت او بيطلع محامي يتبرع على وسائل الاعلام وبقول فعليا انه طلع القرار ولكن احنا لجأنا الى المحكمة وعطلنا مش عارف ايش وكذا، وبأمل الناس خير، وبعد كأنه اسبوعين او ثلاثة صاحب البيت بيهدموا بحاله اذا هم ما هدموهاش. فاول اشي في مشكلة بعتقد بالسياق الجماعي اللي احنا بنحكي عنه السياسي ككل، انه صرنا عم نعالج الاشي على مستوى افراد فقط. صح، مش بس لمّا يهدموا البيت، نفرض نجحوا ما هدموا البيت، ال أنتِ كأحمد كفلسطيني بتحس إنه خلاص خلصت قضية هدم البيوت، باقدر أنسى يالّا ضبوا العدة ونروّح من خيمة الاعتصام. بدك تقول لي إنه بدك تفكّر اللي بيصير إنه لمّا يشوفوا إنه في نجاح بالمحكمة بفكروا خلص خلصت. وهي كمان هذا البُعد اللي أنا دايمًا باقول لكم إنه النجاح أو الإخفاق ما خصوش بالنضال نفسه ومدى يعني أحقيتك إنك تضلّك خائضه على مستوى عام. نعم المحاكم هي تجزئة. أنا في كتير مواضيع ما بقدر أروح ألجأ فيها بس كمؤسسة حقوق إنسان ضد سياسة الاغتيالات. نفرض كان في
سياسات الاغتيالات، هدم البيوت، ما ينفعش أروح التماس عام، أوكي؟ أصلًا أنتِ بتكاشياني أروح التماس عام في هذا الموضوع، فأنا لحتى أطرح الموضوع مجبورة أجزّه، بتعرف شو تعال انزل شوي للأرض. الأسرة، أنا بس فتت أشتغل بقضايا الأسرة زمان حكوا لي تمييز ما بين السياسي وما بين الجنائي، تمييز على مستوى كل الأمور الحياتية والظروف الحياتية، أشياء صغيرة. ما عندي مقدرة أروح بالتماس كبير أقول لماذا على المحكمة أن توقف التمييز. باخد أسير معين بشوف شو قضيته، أوكي؟ بالعربي إحنا بالعكاوي بنقول بفصفصها، هاي من السمك تبي تفصفص. فأنت بتاخد هاي القضية بتجزئها، بتشوف كيف أنا ممكن أرفع موضوع التمييز بواسطة حالته. أنا محامية، أنا بهندس القضية كمان، لأني أولًا على البُعد الأول أنا بدي لإله أحصّل إشي، ولكن أطمح في مأسسة أو في قرار اللي يضع حد لكل قضية التمييز ما بين السياسي أو الجنائي، الأمني أو الجنائي. أعطيك مثال أبسط، بلاش نروح هيك المواضيع تقيلة. لأ أعطيني أنا اكتش مثال تاني، خُدي أبسط كيف ما بدِّك، أبسط أو أعقد، بس استحضري السياسي وأنتِ بتحكي. شو ليش إذا أنا ليه مطلب أسير إنه يتعامل بظروفه الحياتية، لحظة بس، السياسي. أنت فكرك تتعامل مع الأسير إنه دوره السياسي من ناحيتي هذا خيارك، وإحنا هيك يعني فيش إيش نعمل، المقاوم محله كمان، أو إما الشهادة أو السجن، فروح على السجن وما دبر حالك. خلص هذا أنا كمان، هل أنا دوري السياسي اتجاهه ولائي لهذا الشخص إنه فيش إيش تعمل سياسيا، هذا هو الوضع، بدك تدبر حالك، هي الظروف، تفتحش تمك إذا كان في غبن، إذا كان في ملاحقة، إذا كان في تعذيب. أنا عم لأ بسألك. أنا مش هيك باحكي، بس باقول أنتِ آه وأنتِ بتعالجي بالقضايا بنفع نستحضر السياسي، لإنه خارج السياق أنتِ بتكوني تحكي كيف بدِّك تحسّني ظرفه أو كيف بدِّك تشتغلي على مستوى فردي، صح، فباكون عشان باكون باحكي أحس. بتفكّر في الموكِّل أو في الزبون أكتر. أنا باحكي كمان هذا الموكِّل هو جزء من جماعة وجزء من قضية أكبر، مم، اللي بيصير عليه بيصير على مكان تاني، دايمًا فكرة مزبوط. إنه أنتم بتستخدموا ملفات بعض بذات السياق. وبالنسبة للنقطة اللي أنتِ طرحتيها اللي هي إشكالية، أنا باطرحها دايمًا على الأسرة في تقارب، يعني آه على شاد الشرفا وعلى مؤيد وعلى غيرهم. باعتقد إنه في اعتقاد، في ادعاء بإنه مش أنا باتبناه يعني، بس إنه الأسرة فعليًا بكل مكان هي قضية مؤجلة بتكون لحد ما تخلص المعارك أو تخلص الحرب أو الثورة ما تحقق منجزاتها. بحالتنا الفلسطينية طوّلت، فصار مم. لابد من التعاطي مع قضيتهم سواء بصفقات تبادل، بأسر، بمحاكم وبغيرهم. بس الفكرة إنه أنا صرت وقت إحنا قاعدين بنناقش الجنائي مع السياسي، الجنائي مع بس ما هي الأمني أنا يعني. عم باحكيك كيف أنا باعملها. ما هو إيش ما هي لمّا أنا انشغلت، أوكي، لمّا أنا صار عندي كمان انشغال بقضايا الحياتية عم باقونن هذا الإشي، أو أنت عم نقول باترافع في هاي القضايا. هاي التكتيك اللي أنا باستعمله. اكتشفت ملان أمور أنا مجبورة. هسّه أنتِ بتقولي لي أوكي وين السياسي، شو وين السياسي؟ لكن ترفعوش تضلكم شعارات إنه في أبارتهايد وفي فصل عنصري أيضًا داخل السجون. شو استفدت؟ ما هذا مش شعار سياسي، مش هذا إشي سياسي؟ هسّه أنتِ إمتى لازم تاخُد علي، يعني يكون عندك مأخذ لإلي كمحامية أحمد، إذا أنا عم بأتّر على غاية سياسية. احكي لي إسا هون إذا أنا بدي أحصّل لأسير حقّه إنه إنجاب أطفال داخل السجون، وين أنا عم باضُرّك؟ بأي غاية سياسية عم باضُر؟ وين أنا عم باضُر الثوابت السياسية؟ وين يا أخي؟ إنه وين عم باحاشر عليكم ماشي بهاي المفهوم، إنه وين مضايقتكم؟ إذا بتيجي تقول لي عبير في عندي إشي كبير اسمه نضال داخل السجون اللي هو إضرابات عن الطعام، ولجوئك للمحكمة أحبطه، ماشي؟ بقول لك معك حق. وأنا المرة الجاية رح أفكر، لأنه أنا بالأساس فكرت بس في مصلحة المضربين، إن ما بدي إياهم يموتوا يستشهدوا، ولكن أنا بالأخير ما فكرت بنتيجة اللي أنا رح أقدر أضرب بالصميم العزيمة عندي، يعني لمجرد فشلت بالمحكمة. طيب تمام. ما بدي آخُد قضية اللي هو الإنجاب، مفهوم حق ولازم آه يتاخد، تمام، بكل مكان بينفع يتاخد. بس في كمان قضية إشكالية تانية، قضية الاعتذار. آه إمم. أوكي. أوكي، آآ آآ تعالَ أقول لك. تعالَ. الاعتذار خلّينا بس نشرحها هذه، اللي هو الاعتذار لرئيس رئيس الدولة ما بين قوسين
عن تقديم عريضة أو تقديم استرحام لرئيس دولة الاحتلال أو الإسرائيل ما بين قوسين، إنه أنا بعتذر عن شو عملت أو شو عملت كان كذا وكذا وكذا، وهي فيها عليها نقاش صح. ما انحسمش. عشان أقول لك بس احكي لي إني توفقت بطرح المثال عليك هذا. مش عارفة إم شدا ولا إم محمود ولا خطك، بس تمام. بالنسبة للاعتذار، موضوع الاعتذار أنتم بتشوفوه بالشكل اللي هو يختلف عن الشكل اللي هو يعني يُطرح فيه، أولًا، بس أنا فاهمة للإشكالية، عما تعتذر يعني عن شو عم تعتذر؟ إسا أنتِ أحمد لمّا أنتِ لمين تعتذر بتعتذر؟ أوكي، لا ما استنى شوي، من دون يعني هاي علاقة، كمان نقطة يعني. لحظة، لمين ليه؟ أنا أول إشي الاعتذار خصّه بالعمل، أنا باعتذر إسا انسى، في عندي أنا هون blind مش أنا أعتذر عن العمل اللي أنا عملته بمفهوم إنه أنا أعترف إنه عملت إشي خطأ وأنا أعتذر عما فعلت، أوكي؟ إسا أمام مين عم تعتذر هذا البُعد الشق التاني، أوكي؟ ليه بيفرق إذا أنا قُلت لأحمد اسمع أحمد أنا هاي موضوع إني أنا أطلقت إنه أنا ضربت جندي حجر، هاي كانت غلطة عن جد، يعني أنا باعتذر عليها، متندمة عليها، أوكي؟ وإذا قُلتها لمحكمة، أنتِ بس تطلّع علي أختلف ليش؟ عشان الصورة لأ والّا أنا ما عشان الإشي باتعاطى، الجوهري؟ لأ أنا تتعاطى باتعاطى. بشكل لأ مختلف والّا هلّأ لأ؟ هلّأ إجرائيًا إذا بدك تتعاطى معها أو إجرائيًا إشي تاني، بس لمّا بدي أجي أستحضر السياسي عشان هيك قبل شوي قُلت، بالآخر أنا باتعامل مع محكمة هي جزء أصلًا من خلقي أو إجباري مش على رمي حجر، بنروح بنبسّط الإشي على رمي حجر، بدي أروح باتجاه حدا قرر يعتذر فرضًا على إنه خطف قاصر أو 15 أو 16 سنة بمرحلة من المراحل وقتله فرضًا، أوكي. كويس؟ عشان أقول لك هيك حتى اللي قرر يعتذر بصدقوش اعتذاره عشان تفهم، فلمّا يعتذر أوكي أنا باوظفه قانونيًا لمحل تاني، أنتِ بالنسبة لإلك هو قرار شخصي، أوكي، في ناس اللي ما بصيرش كمان إحنا نفرض كمان عليهن عامةً إنه الأمور اللي أنتم قُمتوا فيها لإيش إحنا منفكر الأسباب، واليوم أنتم اعتذاركم جاي من المحل اللي كيف إحنا شايفينه. هاي أذكرك السجون ناس مختلفة كتير حلو بشكل عاطفي هيك نحاول نصور الأمور ونحطها بهاي الشبلونة وكأنه بقلب قوالب إنه نقولبها، ولكن مش هيك على مستوى الأفراد. هاي عشان تطمن، ولكن في ناس اللي قامت بعمل معين قبل 30 سنة بظروف سياسية معينة اللي اليوم ما كانوا بيقوموا فيها، فهني ما بيجوا بيقولوا أنا أعتذر، بيجوا بيرجعوا لعملهن بعطوه التفسير بسياقه الصح يا أحمد، وعم بحكيك على ناس جدعان اللي هن آخر ناس ممكن تحس فيهن لا تذيل ولا تملق ولا نفاق. في ناس اللي كمان إحنا منفكر إن مش موجودين في السجون وبلاش أكتر من لازم يكونوا يعني هاي هيك الشعور أكتر من لازم وكأنه الكل هناك يعني أبطال. مناضل وجاي بده يحرر، لأ، في أسباب مختلفة، في غربلة، في شرائح مختلفة، أجيال مختلفة، والوضع سيء من ناحية حركة الأسير، الحركة الأسيري أصلًا ما أظنش إنها موجودة كمان داخل السجون بعدها، ولكن أحمد في ناس بيكونوا إنه يعني بده إياني أسمع أعتذر باعتذر، فأنتِ لإلك باقول لك إذا عم تحكي على هذا الشخص وعم بتغلّف كل الادعاء السياسي عليه فيعني راجع حالك لأنه مش هذا اللي بدي أحاسبه، هذا اللي بيجي يقول لي إذا بده بسمع معناته هذا مش بالضبط أصلًا قام بأعماله من محل اللي هو اللي أنت مفكره، محل الأيديولوجي إنه أنا هيك، أوكي؟ فهمت إيش قصدي؟ إنه بس لمّا بس بس إحنا بنحكي على حالات عبير كمان اللي انطرحت على ناس مأدلجة واشتغلت شغل، يعني مش عم بحكي على هذا الشخص اللي انت اخترتيه هلا اللي هو ملوش علاقة نامت، بإشي. لا أنا عم بحكي قُل. فعليا على ناس كمان اللي خاضت أو فكرت أو طرحت فكرة الاعتذار، وهي ناس مأدلجة قامت بعمل ما قبل 20 سنة ولا 30 سنة عن قناعة كاملة ومش ندمانة عليه لليوم. ما أنا باقول لك إياه أنا صِغت، أنا نفسي صِغت طلبات تحديد أحكام لأسرى الداخل اللي تحددت ولي الدقة ويعني كل الأسرى القدم بالصياغة نفسها. أوكي كان تفسير هيك ما هو أنت ليش بدك ما هي تحديد الحكم شو هو تحديد الحكم من مؤبد هو استرحام طلب استرحام من
لجنة توصي وفيما بعد رئيس الدولة بيحكم. ولكن اللي أنتِ لمّا الخطاب اللي بتستخدمه هو مش كيف مبينة عندك طلب تأسّف، يعني إجا وتأسّف وتندّم، مش بالضبط هيك. هدول ناس اللي عارفين شو بيكتبوا كل كلمة وبيعرفوا إنّن محاسبين على كل كلمة. وكمان إشي ممكن يقولوا لك أنا اليوم بافكّر بطريقة مغايرة لإيش أنتِ اليوم بتفكّر، وحقهن. هسّه اللوم عليهن كمان مرّة بدّك تلومهن، وين هن عم بيضروا بإشي أكبر، وين؟ لأ أنا هل ما بالومهن، بس إمم، معلش عشان هون أنا مش رائع. نقاشي عليهن، إحنا بنحكي على منظومة. على بنطرح أمثلة عشان أشوف أنا شو خياراتي أمام القضاء. أنا وصلت لمحل من لما اتكسر الإشي الجمعي وصرنا باتجاه إشي فردي، وكمان غاب الإشي السياسي، وصرنا نتعاطى مع المحاكم بشكل تقني ونتجاهل تأثيرها الأمني والسياسي. وصلنا لهذا المحل اللي هلأ أنا وياك بنناقش فيه، اللي هو واحدة من وسائل تخفيف العقوبة عني. صح. وأروح وأنا لمثال تاني معلش، زي إشي مثلا اللي جوا السجون بيحكوا الأسرى إنه في مرحلة من المراحل كان الاعتراف خيانة، أو كان بعدين اتطور الإشي لمحل إنه تعالوا ندير الاعترافات تبعتنا. بعدين وصلنا لمحل إنه الاعتراف صار يعني تمام. بعدين وصلنا لمحل تمام. إنه لا، اعترف عند العصافير ما تعترفش هناك يعني. ففي هذه المفاضلات اللي بتنتقل من مرحلة لمرحلة. أنا بدي أضل أرجع صح. للأساس بحالة موضوع حوارنا اليوم يعني. بس أنا مش لا، آآ فاهمة عليك على الآخر، بس ما هو بتعرف هي انعكاس لحالة يُرثى لها سياسيًا. ليش يعني حتى بالداخل ليش وأنا مكيفة إنه طالعين نازلين على المحكمة يخلّونا نتظاهر بحرب يعني. كمان في محلات كتير اللي أنا باسأل إنه شو إيش قالوا لكم ممنوع تتظاهروا، الحل أروح محكمة وباقعد بالبيت؟ خلص هي حلولنا صارت للتظاهر. عم باحكي على إشي أساسي. ولكن أحمد أنا باقول لك، واحد هذا بيعكس حالة يُرثى لها سياسيًا إحنا موجودين فيها. السؤال هل هذا عم بيضعف الحالة السياسية والّا هو تحصيل حاصل لإلها؟ يعني لمّا الشخص بيقول لك معلش أنا اللي 30 سنة بالسجن وأنا اللي عم باعاني وما في حل سياسي بالأفق، وما عم تبذلوا جهد لقضيتي بالشكل اللي أنا متوقع يُبذل، فأنا بدي أتعامل مع حالي، أفرضن حالي، على الأقل أضمن إنه إنسانيتي أحافظ عليها بهاي الأمور، وإطلاق سراحي. وعشان هيك شُفنا مرحلة تانية، فكرة إسا ذكّرتني كتبت مرّة عليها هاي. المرحلة التانية إنه أنا أحارب من أجل إطلاق سراحي من السجن كمؤبدات قانونيًا. اللي هناك أنا كمحامية فتت يعني ودرت المعركة وقعدت أشوف الأدوات و والأدوات هي إشكالية جدًا إشكالية. هاي الندم هذا ولا شي، هذا أهون إشي. أو التعبير عن، تعال نقول هيك بدك تثبت إنه أنت مش خطر اليوم. هاي فأنت بدك تفوت. وهذا شو بدي أقول لك أحمد، أنت ما كنتش يعني ما كنتش بتحب إنك تعرف شو منكتب. مش خاينين، إحنا ما عم نخون الوطن، ما تنازلنا عن مبادئ. ولكن أنا بتعاطى مع الأدوات اللي بتقول لي عشان أنا هقبل أفكر أحدد لك حكمك بدك تفرجيني إنك مش رح تقومي بهذا العمل بعد اليوم. شو رأيك باللي عملتيه؟ بدك تحكي تثبتي لي إنه أنت أقل خطورة. تمام. وهناك أنا بلجأ إنه أنا قمت في عملي في سنوات الثمانينيات في أوائل الانتفاضة الأولى، عمري كان 19 سنة. طايش عملت الأمور هيك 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 ماشي بنفسرها. بس عم تحكي على شباب اللي هي ما بقدر أكتب إيش بدي يعني عشان أنقذهم. عن جد بيكون الإشي قدر الإمكان يتوافق مع العمل ظروفه. ولكن أنا عم بحكي مع جهة إسرائيلية. باحكي هون عم باقول لك القانون وكذا بنخزل، بنخزل، بنخزل كلّياته ما هو فأنتِ أنا باكون strict للإشي اللي بخدمك، بس إنه كمان بذل الكاش اللي ما ييجي أحمد يترجم والله للعربي ويصير يعمل shaming لإلك شوف شو كتب. آآ على مضض باقي الأمور بنعملها على مضض إنه فيش مين يروحوا. هي الطريقة، وهي الطريقة مش سأخون وطني، مش عم بيخون حدا، مش عم بيبيع، لأ مش عم بيبيع تاخدينيش أراضي. للإكستريم تبع الخيانة، إحنا أنا بنحكيش على بعرف الخيانة يعني بس إنه تحتها، لأ أب بنحكي على أشياء قبل، بس لا نروح أوكي، للإشي بس المتطرف السؤال عشان وين ننفي ضرّك؟ النقاش. ما بدي أسكر النقاش. أد لا، لا بدي بدي أخلّيه مفتوح، خلّيه ب و و بالعكس و حلو. و وبدي كمان نحكي يعني. بس بدي أتحفظ على شغلة، أنتِ لعبتِ لعبة إنه هو كيف بيأثّر على السياسي والّا هو بتأثّر بالسياسة. يعني أنا بافكّر إنه لأ، في حالة تأثُّر تمام وتأثير.
بهذا الإشي، وتأثير. لأنه لما بنحكي كمان على أفراد، كل واحد خاصة في حالات الأسر، وخاصة بملفات لسه حتى الأراضي وغيرها وغرياتها، يعني ما بدي أضل بس بالسجن. كل واحد عم بيكون نموذج بالتوجه للمحاكم، بيكون نموذج لمجتمعه، لناسه، لأهله، لغيره. عشان هيك صرنا إحنا واصلين بعد اللجوء إلى المحاكم على مدار السنين الأخيرة إلى أنه المحاكم هي عنوان، تمام، إنصاف. هيك بنسمع بالأخبار. ونقطة تانية بنقاشات الفردنة، أنا بعتقد بس حلو هذا مصطلح الفردنة، بس كمان لما بنيجي بنحكي على عباس السيد، على عبد الله البرهوثي، على مروان البرهوثي، على نائل. مثلا نائل، انت مجرد سماعك انه هو رفض الابعاد، يعني بالحديث او بالمفاوضات عن حاليا على الصفقة اللي عم بتكون، بيعطيكي موقف، يعني موقف مغاير لموافقة الأسرة على الإبعاد. اوكي، هو بحد ذاته هو ممكن على مستوى نقاش فردي انه الزلمه بس بده يرجع على بيته، ما قعدش كل هالسنين هاي عشان يطلع برا على مصر ولا قطر. بس بالاخر على مستوى قضيه سياسيه هذا موقف يسجل كموقف للأسرة. هذا موقف أحمد، بس تعرف وين أنت بتنشد له عشانك شايفه إكستريم. أوكي، بتشوفه موقف وكأنه الموقف اللي وافق على الإبعاد هذا مش موقف. لا، غير أقول لك صحيح. استنى بدي غير أقول لك صحيح، معلومة بشوفه هاي كمان ولا هذا. موقف. بشوفه كمان رائع. موقف. تمام، هسه أنت عم بتدور على الاستثنائي عشان ساعتها إحنا واو صرنا نطلع معك. بس لا، انا بدي اشوف كمان شيء كمان بحكي بالسياسه عامه. اشكاليتي بس بانه مين قال لك إنه اللي ما ال اللي ما وافق على الإبعاد، أوكي، هو بيتوافق سياسيًا معك أكتر من اللي وافق. منين أنتِ؟ ما عندي، ما انا مش بحكي توافق، انا بحكي نقاشي على آه. حتى الأسرى اللي بيتم ابعادهم، ما بيتم وضع طرح سياسي على سبيل المثال على انه يا جماعه من هون ل20 سنه ما راح يكون في خطف اسرى مره تانية فرضا، يعني بقرار فرضا، وهي الخطوه الوحيده اللي موجوده. لا، بصير النقاش يا احمد سيبهم يطلعوا، اذا ما طلعوش هسه مش راح يطلعوا قريبا. فبتحس آه. النقاش كلياته نقاش اللي هو استعطاف، او انه طبعًا، يعني طبعًا. بدك وانا ما مش بمحل امتحان عواطفي اتجاه الاسرى. انا ببحث عن بس مقولات سياسيه عشان نفهم احنا وين واقفين بملف سياسي كبير مثل الاسرى. نفس الشيء بملف الاراضي، نفس الشيء بملف الحواجز، بحريه الحركه، بلم الشمل، بكل هذه القضايا. آمم طلع هو دايمًا لمّا تجيب قضية الأسرة أنا صعب علي بس لإنه في عندك حدا المعاناة اليومية وكذا ويكون محله وإيش بتقرر عن جد. يعني يمكن كان لازم ناخد حتى مثال تاني أهون للتعاطي معه لإنه عن عشان هيك جد طلعتك على الاراضي. انا فاهم. أصعب. ولكن أنا إيش بدي أقول لك، إذا سألتني أصلًا لسه اسألني أحسن لكم إبعاد منكم تضلكم هون، لإنه إسرائيل قانونها بيسمح لها تغييرات سياسية بينفع تضُب كل الناس اللي أطلقت سراحها. أوكي، وأنا عم باحكيك وأنا مجربة هدول لمّا بدّن يضبّوا الناس سوري يعيدوا اعتقال الناس بيعيدوها بناءً على منظومة قانونية تتيح لإلهن ومندور على المحاكم. اللي بده يمارس عن جد عم باقول لك بهاي المرحلة طالما ما فيش اتفاق سياسي واضح أفضل ما تضلّك رهين إعادة اعتقالك كل يوم والتاني لإنّك روّحت بصفقة. فمن هذا المحل بهاي الأثناء فكّروا منيح بهذا الإشي وعم باحكيك من تجربة يعني بكل ما يتعلّق بإعادة إطلاق بإعادة اعتقال نهائي. الموقف المغاير أوكي أحمد أو تباين وإحنا مع وبنسمع بكل إشي، تنساش إنه بدك بيئة حاضنة كمان تسمع. أنت ما تنساش إنه في كمان هي المنظومة بتشتغلش بس إنه في أوكي إنه ما فيش هذا الرأي، قد يكون هذا موجود الرأي بس مش رح تسمعه لأنه الرأي الآخر عنده الإمكانيات أو بيولد لك حالة أوكي اللي أنت بتقتنع إنه مش موجود، ولكن هو بيكون مش إنه يعني هاي الأمور إنه هي موجودة. استنى شوي أنا هون يمكن عم بفضل اللابتوب. الكمبيوتر اللابتوب من الهاي. فأنا ممكن طب بدك تجيب الشاحن؟ أحسن لا وين بدي اه أحطه بس. تمام ضوى. اوكي. استنى شوي بس اسمع أنت مش فاهم شو عم بيصير معنا، إنه أنا بضل يطلع لي أنت بتروح بضل يطلع لي إشي تاني. طب خلي الاشي التاني موجود وحط الشاشة فوق الشاشة.
حاطة. لأنك بتضلك تعملي إكس فبضل يرجع يبدو. آه. هلا بدك تفهم. طب يعني أخليها هيك. خليه خلص، طيب حطي لنا خليه. الزوم فوقه هاي خلص، سايرة بطلي مع رايحة غيري. جاي. سايرة يعني أي راحة. هي أكيد سايرة مع غيري لتنك عرفت الحل. يا طب عبير، قبل ما نبلش او قبل ما نرجع مرة تانية، بس بدي اسألك على بنفع لما كمان اعطي مثال واضح على السماح بعض المحامين بزيارة سيدي تيمان وعوفر في وقت الإبادة، بأنه وبعد أشهر طويلة من الإخفاء والتعذيب وكل الممارسات اللي صارت، إنه أنا وقتها شفته بأنه هذا مثال واضح على انخراط، مش انخراط، تحالف الأمني مع القضائي مع الإسرائيلي مع الإعلامي مع الخارجي مع الداخلي مع كل شيء. لأنه كانت في أشهر فعليا من الناس المخفية، الناس مش عارفة وينها، فجأة بيجي موافقة من المحكمة بتقدر تزور. على سبيل المثال لخالد محاجني لما قابلته وقتها وهو لمع الاشي براسي، يعني انه انت شو قاعد بتحكي، انه المحكمة وافقت لك. ليه وافقت عشان انت تطلع تحكي اللي شفته، لانه هذا برضي مجتمع اسرائيلي من مكان تاني، وبجوز حتى بغلب طرف على طرف داخلي جوا اسرائيل بس بقول لك بسياق شو أنا. النقاشات اللي كانت على السجون وعلى الأسرة. حرام فبطلت خالد أشوف كمان كان ضحيتك. طيب يلا. أوكي. فبطلت أشوف فعليا أي مثال من هذه القصص معزول عن الشيء السياسي والإعلامي والكذا. اللهم بفرق مثال واضح بلحظة مثل سيدي تيمان، اللي عن جد لازم كلنا نسأل ليه سمحوا لخالد يزور. يعني بس ليه بقول لك سمحوا لخالد يزور ويقابل حدا ويطلع يحكي لنا شو صار معه، يعني في اسمع. وقت. فهو في هيك مسار كان واضح انه تحالفت كل خليني احكي اركان نظام الاحتلال اكتر، اللي مش بس بطلع عليه محامي قدم على طلب زيارة ووافقوا له عليه بالله وخلص. طلع أول شي حلو كيف عن جد بتشوفوا الشغلات وهيك بتربط وهيك يعني خالد ما طلبش إذن من حدا عشان يحكي. وخالد كان ممكن يعرض حاله كمان لخطر ما يعود يفوت السجون لما حكى. أوكي زي ما غيره نفض هيك عشان تعرف. فلا المحامي. فبس بدي أرجع لك. نرجع. بس انا ما حكيت هيك، ما لا قلتش لا انه خالد لا طلب اذن. لا بدي أقول لك إياه. أنت ما أنت وصفت الإشي إنه طلع وحكى لا، وزي خالد في قدم إشي طلب، خالد منسجم. قدم طلب بس إمتى هذا الطلب اتقدم وليش وشو كان في قبل؟ بعد طيب. اشهر، بعد طب اشهر تعال من استنى. تغييبه. تفضل. أنا بس عشان هذا الموضوع حبيبنا يعني. خالد، فاحنا يعني أكيد بناخد لا هو راحتنا أصلا. بنقاش حالته لا براحتنا. طبعا ولاني وحبيب بعد الحلقة الكل. حكيت له الفكرة هاي، يعني كان هو مم. مشغول حتى انا لسه محولي احمد. أنا بحكي لكم. طب لو بسأل تفضل. فريج. أحمد. كل فترة طوارئ بيختفي فيها معتقل في منظومة بنروح كنا فيها على المحكمة. ترك العيلة بتتصل لإلي عبير أخذوا لي علي وجه الصبح مش عارفين وينه. أوكي. فأنا السشيل اختفيت. أنت أحمد شايف ما نفعتش. لحظة ثواني. أنا متأسفة كتير. بس أنت بطلت تبين عندي. ضايقت لك خلقك بهالشغلة. لا لا بالعكس، رح يضل يطلع موسيقى كل ما تحكي، بس معلش عملت آه اكس هيك ما هو اوتوماتيكيا معلق بنعملها. معلق مش قابل فحلقتك يروح. فعليا عبارة عن فقرات اعلانات كتيرة. معلش احمد. تفضلي كملي. قصة. آمم، شوف كل أول عامةً إحنا اليوم أول كنا نروح محكمة نقدّم. مختفي، لأ في منظومة بيقولوا لنا وينه، نعرف فلان علان موجود هناك، ممنوع لقاء محامي، مسموح لقاء محامي بنعرف فيما بعد. هذا بهاي الفترة نفس الشي اشتغلوا مؤسسات حقوق إنسان. صحفية كانوا بالجنوب ب7/10 اختفوا 2 شباب. صحفي بلّغ المؤسسة قدّموا طلب. راحوا للمحكمة والمحكمة رفضت. المحكمة بقيت ترفض هاي الطلبات على مئات الغزيين. وإحنا بالمقابل كنا نسمع تعذيب بالسجون، حالات يرثى لها وناس عم تختفي وناس عم تستشهد. تمام. والمحكمة لا تتدخل. بالعكس أنا كنت كل الوقت أقول إيش عم بيصير والمحكمة عم بتكون يعني ضالعة وعم بتورط حالها هي نفسها بهذا ليش
بما يحصل داخل السجون. في مرحلة معينة، أوكي، أنا في مقال كتبته بمجلة الدراسات الفلسطينية على هذا الموضوع تحديداً، كيف تطورت الأمور بعد ما جنوب أفريقيا قدمت للمحكمة. وصار في كمان عنا قرارات أولية والعالم بدأ ينشغل، وإسرائيل كجهاز قضائي صار على المحك، صار كمان هو ضمن الأمور اللي ينظر إليها وعم بتراقب كأداء وعمله بدون أي سبب. أوكي، النيابة كانت رافضة تعطي معلومات عن وجود معتقلين مخفيين. المحكمة فجأة بتقرر تعين جلسة، هذا بشهر 4/24، اللي لهاي الفترة كلها، أوكي، ما كانت حتى تدعو الأطراف للجلسات، كانت ترفض الالتماسات أونلاين، يعني تقول لنا قدموا ورقة ما كانش في جلسات اللي تسمع الأطراف. شهر 4 أول مرة المحكمة بتقرر جلسة. هذا بيخلي النيابة تتراجع لأنه حست إنه هاي مؤشرات من المحكمة إنه يبدو رح يكون تدخل، وصار هناك وضع منظومة اللي كيف تلاقي سجين تبعت إيميل ببعت لك موجود هون وبيسمحوا. هيك صار. إسا أنت أوكي احكي إيش. أنا لا، أنا بس بدي أكد إنه أنا يعني شكرا للشرح، لأنه عم بتأكدي فكرة هذا التحالف في المنظومة، يعني إنه مش قرار، لما بنحكي قرار قضائي مش بس حصرا إنه في حدا قدم طلب وتوافق عليه، لا، في سياق أكبر لا سياسي وأمني. طبعا. هاد إشي مهم. هي أنا بوافقك على الآخر طبعًا، في سيرورة صارت وفي بالعكس، ليه هاي ما صارتش من أول يوم؟ يعني أنت هذا إمم. السؤال بتسأله، ليش إمم. اليوم؟ مش إنه ليه سمحوا، ليه اليوم سمحوا؟ تويت. وهذا اللي أنا تعمدت عن جد أفحصه، لأني كنت أتابع قرارات المحكمة اللي أنا مش أنا الملتمسة يعني، بس أشوف قرارات عم تصدر أقول إيش في، إيش عم بيصير، إيش يعني عن جد أستغرب، لتنه قررت أشوف شو صار عن جد، وهذا اللي صار. هذا تأثير محاكم هاج بس، فيش تأثير لهاي المحاكم كما ورد. آمم، فتحالف، أنا كلمة تحالف هيك نقّزتني، بتعرف حاسة حالي هيك إيدين وإيدين مع بعض انقزت. عشان هيك باقول لك يعني إنه خالد ما طلبش إذن من حدا يحكي بس عشان تفهم هذا الجزء الساكت وين أخطر إشي، وين إحنا بنغلط، لإنه إحنا بنسمعش الساكتين. مش بيقولوا الله بيسمعش من الساكت، ولا إحنا بنسمعش الساكتين، ولكن عند الساكتين مرات كتير آمم ما يُقال اللي هو عن جد بيعطيك رصد للحالة الحقيقية اللي أنت موجود فيها، لإنه اللي بيحكي أنت بتصوّر الوضع بناءً على اللي بيحكي. شو الساكتين؟ وين الساكتين؟ هن مش اللي فاتوا أحمد وفاتوا على سجون وطلعوا وعملهن مبارك، وكتير مهم إنه عم بيشاركوا الكل بالجرائم ما داخل السجون. أنت فكّر باللي منعوهن يفوتوا السجون وليش منعوهن يفوتوا كمحامين اللي أنا باتعامل معهن، هدول مناصرين لحقوق الإنسان. محامي اللي بفوت بس عشان يسمع أسير كيف وضعه بيطلع، هذا أكبر محامي مناصر لحقوق إنسان، لأنه هو الوحيد اللي بيكشف لي فظائع ولا حدا قادر يكشف لي إياها. فلذلك هاي لأنه في هيك زي استعلاء مرات عليهن إنه يعني هدول مش مرافعات زينا. أنا عم بحكي لك من المهنة، هدول أهم ناس بالنسبة لإلي اللي بفوتوا. أنا بازورش على فكرة، عشان هيك باسمح لحالي كمان أحكي عنهم إسا أنا صار لي سنتين باشتغلش أصلًا سجون. ولكن بدك تسأل ليه عم بيمنعوا، عشان تفهم السياسات، عشان وأنا أوكي. أترافع باسم زميلات اللي منعوا وانحرموا على أسباب اللي هي بدك تفهم المنظومة كيف ماشي، تعال لهاي الأسباب ومن هناك يعني هاي جزئيات صغيرة بس لمّا أنا بدي أحاول أوصف الحدث إيش صار بالسجون، اللي لمّا يقولوا لي طَب شو بيختلف هالمرّة عن قبل بمرّة، أوكي، إنه إمم. دايمًا بيسحبوا الحرامات ودايمًا بيقيموا الكهربا فلأ هاي دايمًا عشان أقول لن شو بيختلف، فأنا بحاجة كمان مش بس أعطي أمثلة إنه لأ والله ساعات قطعان المي كانت أكبر أطول. بدي أعرف من أنو عقلية اشتغلت إسرائيل، هناك أنا صح. باروح إنه إيش شو فبموضوع يعني الأسر ومنع المحاميات كان أكبر دليل إنه الهدف كان أول إشي ل لازم نحرمهن أي إشي بيجيب مسرّة، أي شيء، السُكّر، فواكه، أي شي ممكن يعمل جسمك شوي حاسس أحسن،
أوكي؟ البلس خبر من العيلة، أمك بتسلم عليك، أي إشي اللي ممكن يخليك تحس معنويا أحسن. هذا هدف، مش إنه قطعوا كهرباء ومي عشان تعذيب. كان في إشي سيكولوجي أكبر بكتير، اللي بعد المرافعات أنا اكتشفت إنه هذا باترن. يعني شو إيه حرمان ممنوع تاكل سكر ممنوع فواكه، أوكي؟ حب شو مش تقول يعني جايبين لنا سلطات فواكه كاينين، بس بتسأل من أي محل يعني السكر لأ وفواكه لأ، إمم. إيش يعني؟ فلأ، بتفهم كمان إنه ممنوع أسلّم، أقول له بتسلّم عليك أمك، وإذا أنا محامية قُلت له بتسلّم عليك أمك، أنا أُحرم من دخول السجون، بيقطعوا رزقي يعني مش بس أُحرم، أوكي؟ ف فب يعني أنا بطّلت أطلّع على الكاميرا كنّي صح؟ بعد هيك، هيك عم باطلّع على الكاميرا عشان أنا ما باحبش إمم. أطلّع لتحت، لأ متأسفة. براحتك، وين ما بدِّك تطلّعي اتطلّعي، براحتك. فلذلك هاي المرافعات صراحةً يعني أنا بتخلّيك تفهم الجهة هاي التانية اللي بتقرر كيف، وليس فقط رصد لما يعانيه الشخص وكيف أقدر أساعده، بس بدك تفهم كيف عم يشتغلوا الجماعة. طيب. وهون كان في درجة اللي أنا لم أشهدها يعني، صح. ما شُفتها. صح. طَب قبل شوي حكيتِ إنه هدول الجماعة أو كنتِ بتحكي على قصة وبتقولي إنه هذا لا يعني إنه هو عنده موقف من المحكمة لإنه هو رايح على المحكمة، بس ما بده ياخُد موقف فرعي أو ما بده يتبنى وجهة نظر عندِك تحتها. هل هذا الحكي بيعني إنه باللحظة اللي أنت وافقت تلجأ للمحكمة ما في موقف تاني؟ يعني يا إمّا بتاخدها package كاملة، يا إمّا لأ، يا إمم. إمّا بتآمن بعدالة المحكمة أو مش يعني يا إمّا بتلجأ لها تتعاطى، وبتتوقّع إنصاف ما يعني أو بتتعاطى مع ما بين قوسين تتعاطى. ادّعاء عدالة المحكمة وادّعاء مهنيتها وادّعاء إنصافها، يا إمّا لأ. أنا كمان مرّة كل ما تحكي لي هذا الموضوع بيروح السماعات. طلع بدي أرجع. تعال نرجع اللي هو واضح هاي الإجراءات هي إجراءات اعتقال أو لائحة اتهام. أوكي، أنت مجبور في لائحة اتهام بدك ترد عليها، يا بترد عليها أوكي يا بتسكت، حقك تسكت. بتصير ساعتها بتقعد ساكت والمحكمة تدار. المحكمة رح تدار، المحكمة لازم تدينك، لازم يكون معك محامي، قُلت لأ بيعينوا لك محامي. هي هون المحاكم العسكرية ممكن يستغنوا إذا أنت رافض. إذا كان في قرار سياسي بعدم التعاطي، وهذا كتير مثير أحمد، إسا اللي عم تحكي أنا باسأل حالي طَب نفرض كان في قرار سياسي عدم التعاطي مع اعتقال الأطفال على الحجارة، إنه بيروح الطفل وقاعد وبديش أتعاطى، بديش أترافع، احكموا شو بدكم، من دون مرافعة، من دون صفقات. هل يا ترى النتيجة بالأحكام رح تكون تختلف بشكل راديكالي عن إيش أنا باحصّل؟ والّا هي بس سيكولوجيا عندي إنه يا جماعة إمم. اعملوا صفقة اضمنوا له ال6 أشهر، ما جرّبناهاش، أوكي؟ ومش بس يعني باقدرش ولا أنصح. مرّة؟ لأ، لأ. مرّة قال جرّبنا مرّة نطلع منعوا حرمان لقاء محامي، قال زعلنا وطلعنا نفس الشي ضلوا محروم لقاء محامي، بس بهاي ولا مرّة جرّبنا إنه بشكل جماعي، إنه شو ما تحكمي، تحكمي. أنا مش يعني المحامي هيك وظيفته، يعني هي وقلتها واحد. بأمور مثل قضايا معيّنة إنه أنا مش عم بافيد فلذلك أحسن لي أشرف لي، ما أتعاطى. مرّة حاولنا نعملها بكل ما يتعلّق بحرمان المعتقل لقاء محامينه، فكان في جلسة ما نروح، قال يعني إنه إحنا زعلانين ما كذا بس الإجراءات رح تتم. ساعتها المحكمة بتقول لك I'm the officer of the court، هن بيشتغلوا بعقل إنه إحنا إسا كأننا أعين محامين، أوكي، المحكمة. هاي هيك بيصير ترجمته. بس أقول لك مثير كخطوة يعني سياسية نفكر يمكن فيها. السؤال أنا بدك أقول لك إنه بقدر أجرؤ أقول شخص بترافع عنه اسمع نازل عن حقك إني أنا أعمل لك صفقات وأترافع وكذا وكذا، تعال هسه نكمل موقف سياسي وأنا عم باقول لك النتيجة هي وحدة، طَب انسي بقدرش من لأ. السجن، انسي من السجن، لأ بتقدريش آه، لإنه على تواصل عاطفي، روحي على مصادرة أراضي. إيش مصادر روحي على إيش؟ هدم محلات في مناطق سي. هذا ممكن كتير كتير أنا أفكّر فيه ولازم أحاول أترجمه، أفكّر إنه ما ألجأ للقضاء هيك، يكون أولًا قرار استراتيجي
ما بدي ألجأ للقضاء، نقطة. هيك ساعتها طمنته. بده يجي صاحب الأرض يقول لك شو عملتوا لي طيب؟ لو بفهم لو في نضال من شكل آخر، نوع آخر اللي هو بس دولة، أوكي، مرافعة أو عامة، ضغط سياسي، أوكي. أما إنكو أطلع لا من هون ولا من هون، لأ، بروح بعمل لي إشي اللي حتى لو 90% أفشل عندي 10% بروح عليها. هاي تقصدي لما الاعتبارات بطل بتصير. في سياسة عامة الناس بتشعر فيها فصارت تلجأ للسياسة الإسرائيلية وتلعب فيها؟ لما فيش أي أفق تاني اللي بيعطيك شعور إنه أنا رايح لهدف سامن وفي إيش أعمل، في خطة، حتى لو ما بدي، فيش ضمان لتحصيل أي نتيجة في أي خطة سياسية بيناتنا، ولكن إنه الشخص عارف إذا في خطة وهو بده يكون شريك فيها ويعطي الفور والنفس لهذا الموضوع، طبعا هون في محل إنك أنت تيجي تطرح الموضوع وتقول له بقنعك راشنالي عقلاني. المحاكم بدي أجيب لك 100 حالة بالعشر سنين الأخرانيات ما تدخلت بأي حالة، أنا مش شايف أي سبب تتدخل بحالتك بشكل عيني، أوكي؟ أنا هيك ممكن أحكي وأكون طبعا صادقة باللي عم بحكي. أنا عم بقول لك أفضل لك ما نروح نتبعزق ونعلق أمال بالمحكمة. تعال أنت وكمان 200 صاحب أراضي صودرت إنه نبني فكرة لخطة لي أكتر تكون سياسية نعمل فيها، اللي هي طبعا بدك تعبئة وبدك يكون مطلب سياسي زيه زي أي أمر آخر يعني، أوكي. بس اقنعني نفس الشيء سجين، أقنعني إنه أنت عن جد جاد ومقبل على خطة، وأنا من عيوني بكون شريك معك إذا هذا هو طيب الوضع. بدي أهرب كمان مرة من السجن، منع السفر، أنا ممنوع من السفر. الفارق فعليا إنه أنا بروح لك شيء، يعني أنا معك. إنه كمية المصاري اللي بتندفع على منع السفر ما يعني بشوف إنه بس بكشف الواحد إمتى بيرتفع منع السفر، يعني هيك. اسمع، ما بعرف، بس أنا أقول لك للأمانة أغلب الحالات اللي عالجتها في هذا الموضوع كانت تنحل أو كذا، ما كانش وقتها كنت أشتغل مع بس هي حريات. بتكون لأنه هي مسألة وقت بتنحل، صح؟ يعني مرات مع الرسالة، مرات التماس يحلها قبل ما نصل، بس كان الشعور إنه الأغلب هو ناس قدرت تسافر أكتر من ناس ما قدرت تسافر، أوكي. بس السؤال أنتِ ربح وخسارة، هل مش موضوع المادة عندك، صح؟ وين الموضوع السياسي اللي مضايقك في إنه واحد يعارك على حقه يروح إن شاء الله يشم هوا بده يروح يشم هوا مع لا أولاده لا، بالعيد. أنا ما بناقش واحد طالع يشم هوا باسطنبول عبير، لا، لا، أنا أنا قصدي بناقش معلش. كل فكرة مرة تانية، بعمل زوم أوت لبرا وبقول التوجه للمحاكم. أنا من نفس آه، الواحد، واحد من الناس اللي بقوله زيك إنه غالبية القصص اللي أنا سمعتها على رفع منع السفر يا إما قلت يا إما تحددت يا إما عرف وينتا وقدر يبرمج حياته بدل ما يضل المجهول. كويس، أوكي. بقدر أقول لك هيك وهذا جيد على مستوى أفراد، ولكن من فوق بيعطيني انطباع إنه أوكي الجأ، إذا صادروا أرضنا في طول كرم بدي أروح على المحكمة، إذا دخلت على آه. المكان على السجن بدي أروح على المحكمة. فرجعنا فعليا لأساس الحوار أصلا اللي بحكي فيه. يعني يمكن اللي أنت بتقوليه هيك جملة هيك أنت حكيتيها إنه لما ما عادش فيه بطل فيه أي سياسي أي نهج تاني انتركت الناس لحلول فردية، فصارت فعليا تتعاطى بهذا المنطق. ويمكن حتى التنظيمات أو المؤسسات العاجزة عن إنها تطور نهج مقاوم أو نهج رافض جديد للقمع والضبط اللي موجود، تبنت الحلول الفردية وتحولت لحلول صح، جماعية بس صح. يعني. باحب أذكّرك كمان حتى بدي أرجع للأسرة يعني، بس كمان إضرابات الأسرة الفردية يعني طبعًا هي كمان انعكاس لضعف الإضرابات الجماعية، فصار طبعا عندها وكمان طبعا. ولكل موضوع عدم إثارة الاعتقالات الإدارية كما كانت تُثار بالثمانينيات. الاعتقال الإداري كان ده يعني عليه مظاهرات واعتقالات إنك أنت معتقل ضد يعني أنت متظاهر ضد الاعتقال الإداري. اليوم صار وكأنه تطبيع للموضوع إنه جزء من المشهد، أوكي. فلما هو جزء والناس متعايشة معه، المحكمة بتكون هي المحل الوحيد اللي أنا بلجأ له، هي أول واحد بتصير معه كل حدا صدروا له أرضه اعتقلوه مش مهم إيش. أول شيء أنت بتفكر لمين أروح، فأنت إذا مريض بتروح عند طبيب، صح؟ إذا عندك مشكلة عادةً بتقول محامي، بس بسياقات معيّنة، أوكي. أنت عم تقول مش لازم ده، وأنا عم باوافق، أنا موافقة معك إنه لحظة شوي، مش دايمًا بس مش دايمًا المحامي هو الحل. أنا مع إنه المحامي أوكي، ويمكن في حالات معيّنة لمّا المحامي عارف وإنه المنظومة ما عم بتجيب أي إشي،
في هذا الموضوع، تعالوا نفكر إنه عدم اللجوء بس مع موقف أحمد، يعني موقف مش بس بديش ألعب عشان هيك بتعطونيش. لا هاي أنا باحب مواقف إنه هاي إعلان موقف، هاي الاستراتيجية ونمشي حسبها، لأنه 1، 2، 3 إسا بدك تضمن ناس يكونوا معك وما يكون في حدا يقدر تعرف عن السرب وهيك، لأن إحنا يعني مش تعرفي بتعرفنا. خطر لي هسه وانت قاعدة مرة تانية بتحكي على لما تراجعت السياسي من كل مكان حضر الفردي، زي فكرة انه تشوفي في طول كرم المنسق اللي صار يدير صفحة يعني يدير أهل طول كرم من صفحة فيسبوك، فيطلع ويقول إنه الناس اللي عليها نقاط أمنية تتوجه باليوم الفلاني لمكتب الارتباط ولا معبر الطيبة ولا أبصر إيش اسمه. وتشوفي فعليا آلاف من الناس اللي كانت بالانتفاضة الثانية شغالة بعمل عسكري وعمل سياسي، وعلى مدار السنين اللي بعدها قدمت وضحت واشتغلت وعملت كتير أشياء، بس وصلت لمحل إنه هي عم تطلب يعني مش الاعتذار اللي كنا نحكي عليه بمكان تاني، لسه شيء يعني أقل وأسخف، بس إنه ما عندها شيء تاني. آه. يعني بعز عليك انك تشوف الجموع هذه طالعه بهذا السياق الجماعي، انه رايحين مش كفرد كجماعي انهم يرفعوا منع العمل او منع التصريح او ايا كان، او يشيلوا النقطه الامنيه حتى هيك ما بين قوسين، يعني عار النقطه إمم. الامنيه إمم. عشان يقدر يشتغل. وانا ما بقدر اخاطبه ولا احكي معه لاني ما عندي اي توجهات اقتصاديه لدعمه ولا اي توجهات سياسيه ولا توجهات اجتماعيه، انا تركته للهوى وهو اختار يعني هيك. والاسرائيليين كانوا آآ بيشتغلوا طوال الوقت يعني. صح، أنا بتعرف إنه يعني بدي أفوتك هيك شوي على مقلتات الداخل الفلسطيني عنا، بس بالسنة الأخيرة كان كمان شعور هيك للناس لمّا هاد الشعور إنه فيش قيادة، ما فيش بوصلة، فكل حدا صار يهتم بس لأموره، إنه كل حدا صفّى لحاله، اللي معتقل، اللي إمم. مش عندك. هذا كمان هون، يعني كمان عندنا اللي إحنا مفكرينه وكأنه في جسم سياسي، في يعني قواعد اللعبة معروفة، مواطنة، بنناضل هيك كل عمرنا بيعتقلونا، بيضربونا، بنروح في إشي اللي بنعرف كيف بس أول مرّة أنا باشعر إنه الناس حست حالها ضايعة لحالها، فلذلك لجأت كل واحد الاستنتاج تاعهن كان كل واحد والله لمّا تيجي عليه المصيبة رح يصفّي لحاله، فلأ يهتم لحاله. فلمّا أنا كنت أعتب على يا عمي ليش تسكتوا، يعني زُعر، زُعر بس إنه بالعقل، احكوا، عبّروا مواقف، اعملوا، ترجموا، بعد فينا قوة. فكان هذا هو الجواب، إنه إذا وقعت وكأنه الطامة الكبرى علينا رح نصفّي لحالنا، ما رح يكون حدا معنا، ما إياكِ شايفة. قد مؤسف وأنا عايشته باليوم يوم يعني وباحسّه ومعهن حق. لإنه أنا لمّا أرافق فلان وعلان عن جد باحس، يعني بتعرف شو حتى دلال أبو أمن. إمم. مش دلال، أنا معها وجوزها، فيش شو شُفت، إنه أنا مش أنا عم باقول بيطلع لها أكتر، بس على الأقل هي figure معروفة، ناس اللي دلال ما م كانت بدها كمان، لا، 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 مش قصة ما كانت بدها محاكم، تثير قضيتها. لا فاهم فاهم، بقصد على بس مكان تاني كمان، يعني ما بلاش بدها بقى. تثير أكتر لأنه بتظاهروا تحت بيتها، ما بدها هذا تطلع هو بدي بالإعلام. أسألك بالضبط، بالضبط، ما بدها أنا تطلع معك. بالإعلام، وهذا كمان في إشي فردي على مستوى الناس، يعني إنه الواحد خلص بصير إنه يعني بدي أنجو لحالي. تمام، وأنا باحترم هذا الإشي، يعني كنت متفهم، بس أنا سألت وقتها وسألت صح. فعليا مجموعات ناشطة فاعلة إنه طب نزلتوا تظاهرتوا دعمتوها زرتوها؟ قالت هي رافضة يعني. هذا خطأ، أولًا هي رفضت للجوء للقضاء. دلال كان كل الوقت التوقُّع، واسألها طب ما أنتم شايفين مظاهرات تحت بيتها، ليش ما تجيش مظاهرة منكم ضد تحت بيتها؟ هاي الحل الوحيد كان إنه الشرطة تفرّق المظاهرتين، أوكي؟ ليه خايفين؟ نفكّر الناس يعني على المحكمة الناس خافت تيجي، ما أنا كنت. كان في حالة رعب، ذعر، أنا ما بالوم أي حدا، ما بدي أحط حل محل حدا، ولكن ما حدا يقول إنه هي اللي لأ، هي قرارها كان نفسها ما بدها تكون هي المركز، أوكي؟ لمّا في حدث أكبر وجرائم بغزة وهذا، فكان من محل تواضع إنه بيمشي الحال، بس ما أنتم شايفين، انسى هي، أنتم شايفين إيش عم بيصير بعيلة محاصرة على يد فاشيين، نقدرش نترجم العمل أروح لا أتظاهر بنقدر، أوقّف، لا ما لازم. عملناش. آه. بدي أسألِك بال48 في هذا المثال عادةً أنا غالبية أمثلتي من براها، بس بال48 لإنه أوضح. أحيانًا بصير النقاش اللي أنتِ بتحكيه بصير يشكل السياسي، الموقف السياسي.
فهمت. مش العكس. وأنا باعتقد إنه دورِك يعني ودور المؤسسات إنكم إحنا بنقرر فرضًا إحنا فاعلين سياسيين بنقرر شيء ما، مباشرين خلّيني أحكي، وأنتم عندكم هذا الدور المهني السياسي اللي مشتبك، تاخدوا فعليًا دور دعمنا وتغطيتنا. بس أنا ما باجي باخُد أو أنتِ بتقرري لي فعليًا شو أعمل على مستوى سياسي. ممكن تعطيني توصية. بس صار الموقف منكم لما اجينا شفنا صفقة تبادل الأسرى الأولى اللي آه، صارت في الإبادة، شفت آه، المحامين فعليا باخدوا دور سياسي، بيطلعوا بقولوا أعتقد الأول كان حسن جبارين. يعني كنت لو أنا قاعد بسمعه، هو هذا مش دور محامي، هذا مش دور قانوني، وانت قاعد بتشكل فعليا بموقف سياسي جديد. يعني كفاعل سياسي عم بتقول انه لا دير بالكم من كذا وكذا وكذا. وحتى على إيه. مستوى اجتماعي بالنقاشات اللي احنا بنحكي فيها، ومش هو بس يعني، بس انا هلا اللي لا، لا باقول استحضرته لك معناها كان في سرب من الناس فعليا، المحامين والقانونيين اللي تصدروا كقانوني، يعني هيك قانونيا، على انه لا وما عرفت. يطلعوش وارفضوا انهم يطلعوا وكذا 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 وكذا. صحيح. كان المشهد كتير غريب. شو مشهد يعني هو أنا. المشهد اللي أنا بخاف منه بكل حوارنا بكل نقاشنا. صفينا بنشتغل شو بيناسب المحكمة اليوم بالإبادة. تمام أوكي بنعمل هذا الإشي. تمام. عودة لصفقة الصفقة الأولى ودمج ال48 الصبايا من 48 وأنا معك على الآخر. هذا فكر كتبت مقالة على فكرة بالعبري كمان على هذا الموضوع بصحيفة هآرتس، اللي هي انتقدت فيها بالعبري الموقف السياسي ولكن فسرت من إيش هو جاي. كانت خطأ. هي أكبر. يعني هون أنا وياك عن جد بنتفق لأن كان خطأ. شو إيش كان. بس أنا بفكر كان هاي بس تعبير عن الحالة اللي انوجدنا فيها وقتها السياسية، اللي لا في بوصلة ولا في قادرين عارفين يقرروا قد ما كان في هجمة غير متوقعة. عامة كان في المشهد الكبير غزة، وهون كان في الملاحقات الداخلية بأساليبها المختلفة. فأنا معك. أنا بفكر إذا اليوم رجعت لحسن جبارين أنا ممكن يفكر بشكل تاني. قال يعطيك إن هون العفو، لما تعطيه أنت العفو يقول لك الندم. لا بس بفكر إنه هناك كانت رد فعل لحد اليوم. فأنا معك حق. وإحنا كمان المحامين أنا عم بقول لك إنه إحنا ممكن، لأنه أحمد شو المحاماة؟ محاكم، قاعات، كاميرات، تطلع لابس روب وبدلة بصوروك وبالأخبار وبنشرة الأخبار، أنت مسموع، رأيك مسموع. فممكن أنت بتصور رأي عام. أنا الناس تصير تطلع على القضايا فقط من أعين حقوقية، أوكي، بلساني وكأنه شو عبير بتحكي كيف بتفسر. بس أنا بطلع بفسر الوضع القانوني. أنا ما بقعد أعطي تنظير سياسي ولا مش هاي وظيفتي كقانونية، والبروفيل تبعي واضح. بس للأسف لما عندك الجهة التانية مش حاضرة، خطابة مش حاضر، ممارسة مش عنوان للناس، فطبعا رح يصفي المحامي وكأنه هو الليدر نيو. يعني إحنا وكأنه مش إحنا، مش أنا، ولكن كفكرة. أوكي. بالآخر إسا عندك أنت السوشيال ميديا، والسوشيال ميديا ما هي كمان كله رأي عام. هيك أنت بتبلور. أنا أولادي أولادك ما بعرف من إيش متأثرين، إيش اللغة اللي عم يستخدموها يعني أقول لك ابني حكى عن طوفان الأقصى بكلمة طوفان الأقصى اللي هي أنا ما فوّتها على البيت، ما استخدمتها. حرب على غزة، حرب على غزة. هو لحاله اللغة اللي بيستخدمها أكتر وكذا مش منّي. بطّلنا هاي المحل أقول لك بالبيت وكذا مكشوف على أمور وبتبنى إيش بده ف فصار في عوامل إضافية اللي مش عارفين نجاري الزمن. يعني إحنا بدنا يعني تعرف في زمن، في dynamic، في إسا AI. يعني في كل شي. عن جد عم باقول لك بدنا نحاول نشوف كيف. بالأخير حرب غزة كشفت إنه لمّا في حدث كبير ما شهدناه هالقد قبل، ما عرفناش نغيّر شوي ب بنمط تفكيرنا، أدائنا، عملنا، ضلينا بنفس عبير نفس ليه وقفتي تشتغلي مع بالسجون والأسرة؟ آمم، إنهاك كان وشعور إني استنفذت. وكمان بلشت أدرّس في جامعة حيفا حقوق إنسان.
وأنا باشتغل عندي عيادة قانونية مع الطلاب، فشعرت إنه زي صار في جيل بعدي اللي أنا يعني الأمور اللي كذا، فصرت أكتر mentor. وكمان صراحة إنك كل نهار تلفونك مش معك. كان عندي طفل عنده أستما بالمدرسة، فأضلني كل نهار أفكر إسا صابته النوبة، يعني كمان عوامل شخصية. واليوم هو كل الباع هذا باع كل الأشياء اللي اشتغلت فيها التجربة عم بحاول أترجمها أكتر كتابة، نقد، طبعا استشارة لناس وهيك. أقل إني أنا وقتي أحطه بالسجون نفسه بالنفسن. يعني اشتغلت كتير لا بقى يعني صفيت 50 كيلو من ورا الزيوت فنو. قديش أخدك وقت لأخدت القرار؟ إجا بشكل طلّعت كل سنة كنت أقول خلص هاي آخر السنة مش قادرة. زيارة السجن مُنهكة، مسافات السفر، وكمان لامرأة تفيق وجه الصبح وإذا عندك أطفال ومدارس هو إشي كتير مُنهك. هاي كان بالحري لعائلات أسرى، عم باحكيك كمحامية. قضايانا أغلبها في قلب السجون كانت تُسمع، فأنا حتى محكمة تلفوني ما يكونش معي، فما قدرت أقدر يعني خلص. فقُلت كل سنة أقول إسا، كل سنة آخد لي 10 سنين أقول إسا، أوكي. وبعدين قررت إنه نهائي، فبلّغت ضل عندي هيك ملف ملفين، ولكن بالكم الهائل كنت كميات. إسا يمكن قضية قضيتين مرّة أنا وباعطي استشارات وبس، وأنا بالأجواء يعني أكيد أنا ما تركت الأجواء، ما تركت قرارات المحاكم. يعني ثقافيًا أنا هناك ومع المحامين اللي بيشتغلوا. حاليًا باترافع، صرنا بمحل نترافع عن المحامين اللي عم بيمتنعوا يزوروا السجن. فصرت أنا الوكلاء، صاروا الموكلين هن مش السجناء إنما محامين هن للأسف يعني بهاي الفترة. بس لقدّام ممكن أرجع شوي ما بعرفش. عبير ممنون لك، شكرا. أنا بالعادة شكرًا بترك إلك. مساحة لكل ضيف وضيفة، إذا يعني مساحة حرة إذا بدك تحكي أي شيء ما حكينا بدك تنفي تأكدي تعوضي الضيفة تستحضري براحتك. آمم فالمايك عندك يعني، ومش مجبورة طبعا بس هو خيار. لأ، ما أول شي انبسطت كتير بالحديث معك، هذا أكتر إشي. واسمع، الإثارة هاي الأسئلة اللي عم تسألها، يعني أنا باعرف أنتم بجلسات المقاهي، هاي جلسات القهوة هيك بصير كل واحد يطرحها ويتخانقوا، بس لازم ترصد. يعني لازم، ما بعرف إذا في أي منتدى لجيل معين يطرح هاي الأمور لإلنا إحنا. أنا بالعكس أنا كتير باكون سعيدة لمّا حدا ينتقد عملي، يقول لي أنتِ عارفة إيش عم تعملي، أنتِ منجرّي، هون في تواطؤ. إحنا أنا اللي مُخلص لعمله مرات بيكون أعمى كمان، يعني مش شايف. لَفْت النظر والنقد، النقد بنّاء مش يعني. فيمكن ما أنتِ بعد إسا ما حكيت معك عن جد في محل اللي كمان الواحد يصير يرجع لهاي المحلات اللي يعمل تقييم لعمله، اللي بشكل شخصي وعامةً كل مهنة. يعني كمان الأطباء أنا كتير شو أقول عنهن. طيب، بمدى أدائهن وعدم أدائهن وشو دوركم عم بيكون يعني كأطباء. آمم، فهاي أهم إشي. يعني شكرًا كتير على الحديث وكان شيّق، بس يعني بتعطيني أفكار كمان شغلات لقدّام الواحد يفكر فيها. شكرا جزيلا لإلك ويعطيك ألف عافية. شكرا. هلا، هلا، هلا.